Bonsoir tout le monde, مساء الخير عليكم. اليوم حنا مع l'association AMC باش نتكلموا على الادمان في هذا الوقت ديال الحجر الصحي، باش نتكلموا كاع على الحاجات اللي هي تقدر تاثر علينا في هذا الوقت اللي حنا ما بين بعض الحيوط دو مانيير نيسيسير. خاش مهم جدا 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 باش نكونوا في ديورنا، باش نكونوا comment dire pour pouvoir aider le confinement va aider d'un point de vue sanitaire ويعاوننا باش نحافظوا على الصحه ديالنا. Donc bonsoir tout le monde. Je m'appelle Iman Qandili, je suis psychiatre addictologue, donc طبيبة نفسية مختصة في الإدمان. واليوم غادي نتكلموا على الإدمان بواحد الطرق اللي هي كثيرة، ماشي هي الادمان في الحجر الصحي اللي تيكثر ولا الناس اللي تلقاو راسهم ما بين بعض الحيوط ويقدروا يكثروا، والمبالغه اللي تقدر تكون في السيجاره ولا في الشراب ولا في مواد اخرى، وبعض المرات مبالغه اللي تقدر تكون في الادمان السلوكي. عادي نجلسوا قدام التلفازه بزاف، عادي يكون نستعملوا التليفون بزاف، لي تابليت، تنخليو بعض المرات الاطفال ولا المراهقين حتى هما يبقاو معزولين في البيت ديالهم قدام لي تليفون ديالهم ولا قدام لي تليفون ولا لي جو فيديو ايتترا. هادشي كله تيدخل في الادمان. وعاوتاني كاين الادمان على السكر ولا الادمان على الاكل اللي يقدر يخلينا حقاش لي زاكتيفيتي نقصوا، ما بقاتش الخدمه، ما تنخرجوش وجالسين ما بين بحال تنقولوا بعض الحيوط. واخا هادشي مهم للصحه ديالنا، يقدر يخلينا ناخذوا السكر بزاف، ناكلوا بزاف، نبالغوا في الاكل ولا لا كومبولسيون اليمونتير بواحد الشكل اللي هو كتير. فوالا هادشي كله مهم جدا باش نتكلموا عليه، مهم جدا باش نلقاو واحد التوازن في هذا الوقت ديال الحجر الصحي، باش نعيشوا بواحد الشكل ايجابي هذا الوقت اللي الصحه ديالنا والمناعه ديالنا تحتاجنا نكونوا في واحد التوازن ونقصوا الستريس ديالنا. شيء مهم جدا. الوغ كيفاش غادي نتكلموا على الادمان؟ انا نتكلموا على الادمان على مواد ولا على لي سبستانس، ونتكلموا على الادمان اللي هو سلوكي. الوغ فاش الواحد تيكون الفراغ كثير والضغط، خاش كاين ضغط خارجي اللي هو ديال الصحه ديالنا، وكاين ضغط جالسين في الدار، جالسين مع الكونجوان ديالنا، جالسين مع الولدات ديالنا، مولفين يكون عندنا دي زاكتيفيتي كثار. الوقت تيدوز بواحد الشكل اللي يقدر يبان لنا بينا صعيب وطويل، وهذا الشيء تيخلينا بينا خاصنا ولا بد باش نخمو كيفاش نقدروا نعمروا الوقت ديالنا باش ما نطيحوش في واحد السلوك اللي يقدر يكون سلبي. هذا الوقت ديال الحجر الصحي يقدر يدير اشياء اللي هي تقدر يكثر الناس اللي عندهم واحد الهشاشه وديجا عندهم مشكل وتبالغوا في واحد السلوك، ولا عندهم مشكل ديال الادمان، تيكميو حشيش ولا تيشربوا كحول ولا تياخذوا حبوب بهلواسه ولا تيكميو سيجاره، ولا يكون عندهم ديجا مشكل ديال الادمان، تيقدروا يبالغوا مع الفراغ ويكثروا في السلوك، حقاش ما بقاتش الخدمه وما بقاتش الاشياء اللي هي تتخلينا ننظموا الحياه ديالنا. دونك نقدروا الحاجه اللي كنا تنخليوها حتى 6 ولا 7 د العشيه عادي نبداوها من 8 ديال الصباح حتى 8 ديال الليل، وبلا بعض المرات حتى تنعسوا ولا تنطيحوا، حقاش لي زونغواس تيكثروا، الضغط تيكثر والاضطرابات العصبيه تتكثر، وكتوليو كاع الاشياء، كاع المبررات كما بغات يكون الشعور اللي مع المبررات يكون ايجابي ولا نيجاتيف بوزيتيف، حتى تخلينا نطيحوا في هذاك السلوك اللي هو مضر بينا. الوغ وكاين الناس اخرين اللي عادي يقول لك والادمان راه يقدر او كونطرير ينقص في هذا الوقت ديال الحجر الصحي، حقاش ما عندناش كيفاش ناخذوا هذاك الماده. هذه سني با فغي، حقاش تيبان لنا بين اي حاجه تقدر توصلك حتى للدار، في هذا الوقت ديال الحجر الصحي. وهذا ماشي شيء اللي هو تعاون الناس اللي عندهم ديك الهشاشه وهذاك المشكل ديال الادمان، ويقدروا يبالغوا في هذاك السلوك، ولا بعض المرات تيكونوا واقفين وتعاودوا يرجعوا لهذاك السلوك، خاص كاين ضغوطات، كاين اضطرابات، كاين صعوبات باش نعيشوا كونفيني ولا مسدود علينا بهذا الشكل. فوالا هادشي هذا كله مهم جدا باش نتكلموا عليه. الوغ ناس بزاف اللي تيكتبوا لينا، donc je remercie tout le monde. Voilà, alors on me pose la question,
عادل كي êtes-vous docteur. Alors je suis docteur قنديلي ايمان, je suis psychiatre et addictologue. Voilà. Et aujourd'hui غادي نتكلموا على الادمان في الوقت ديال الحجر الصحي, donc les addictions comportementales, les addictions avec substance في هذا الوقت ديال لو كونفينمون سانيتير. هذا هو اللي تنتكلموا عليه اليوم بالضبط. فوالا دونك هادشي كله تيدخل. كاين ناس عاوتاني واحد اخرين تيقولوا منين حنا في الحجر الصحي ومنين حنا جوستومون سادين علينا غادي نقدروا نحبسوا الحشيش ولا نحبسوا السيجاره ولا نحبسوا الشراب بواحد الشكل اللي هو انارشيك بلا من ولا حقاش ما نقدروش ناخذ. كاين عاوتاني ناس اللي ما عندهمش نفس الامكانيات باش يوصل لهم كل حاجه اللي عندهم, دونك il y a un sevrage brutal. هادو اللي غادي ينقصوا من المواد حقاش ما عندهمش كومون لي بروندر, ولا غادي ينقصوا ولا يبغيو ينقصوا من السلوك ديالهم ولا المبالغه في المخدرات ولا المبالغه في الكحول, تيقدروا يوليو بحاش ما كاينش ما متبعينش مع الطبيب ولا ما كاينش ادويه اللي تتعاونهم ومتابعه ومعالجه اللي هي معينه, تيقدروا يوليو اندفاعيين وانفعاليين بواحد الشكل كتير. قدروا منفعلين ويوليو اندفاعيين بواحد الشكل كتير, وتقدر يطلع العنف في داخل المنزل. سيتادير فاش غيكون ديك لو مونك ولا الواحد تيكون بحال تنقولوا مقطوع, غادي يطلع العنف, خصوصا كاين الضغط, كاين دراري في الدار كلشي سد عليه, ناقص الماده ولا الصديق الحميم ديال هذاك الانسان اللي هو مدمن نقص, تيقدر العنف يكثر ويوقعوا اشياء اللي هي داير العنف تيكثر في وقت واش شفنا ديال دي زيتود اللي وقعوا في الصين ايتترا اللي بينوا بنا العنف تيكثر في وقت ديال لو كونفينمون سانيتير ولا الحجر الصحي. Alors, il y a une question. J'ai une question de Abir, je vais lire. Je remercie Abir. Comment se comporter avec des personnes proches que le confinement nous oblige de rester avec eux quand ils sont hors d'eux? Alors, Hadi, c'est une question qui est importante. الوغ كيفاش غادي نقدروا نتعاملوا مع انسان اللي هو مدمن واللي عايش معنا والحجر الصحي تيخلينا بين خصنا نبقاو معاه في نفس البيت ولا في نفس البلاصه. الوغ سي كيلكو شوز اللي هي هذا سؤال مهم عابر. الوغ من الاحسن ما ندخلوش معاه في صراع, من الاحسن ما يكونش واحد التجاوب مع داك الانسان, خصوصا لما كان يكون تياخذ المواد ولا ناقص منها. من الاحسن ما ندخلوش في هذاك لونغروناج ديال الدباز ايتترا, ان بو ديفيتمون, خصوصا الا كان شي واحد اللي هو عنده سيطره على الانسان. انا عرفت ابوبري دو كوا تنتكلموا. دونك il faut éviter ولا نحاولوا باش نلقاو واحد خط تواصل باش نتكلموا معاهم, يبقى باش في الوقت اللي يكونوا كالم ولا في الوقت اللي نلقاو الوقت المناسب باش نتكلموا على سلوك ديالهم وعلى الشراب ولا على الكحول ولا المخدرات اللي تياخذوا. Alors, j'ai une autre question. Alors, oui, alors قال لك الادمان في هذا الوقت واش تقدر يكثر ولا تقدر ينقص؟ لا تقدر يكثر, حيت كاين بزاف ديال العوامل اللي تقدر الهشاشه ديال المدمن تتكون هي موجوده عند الانسان قبل. تدير عنده مشكل ادمان, عنده ضغوطات اللي هي ديجا كثيره, تيكون تيتعامل. فاش نهضروا على ادمان ما تنهضروش على سلوك ديال ماشي لابو, ماشي شي واحد اللي تيشرب ولا شي واحد اللي تيكمي حشيش, هو شي واحد اللي هو مدمن, هو عنده لي اسكلاف لا سبستانس. هذاك المواد اللي تياخذ ولا هذاك السلوك اللي عنده تيكون غالب عليه, انه لو كونترول با, c'est-à-dire ما تيكونش عنده سيطره على نفسه في هذاك السلوك ديالو ولا في هذاك الماده اللي تياخذ. هذاك السلوك وهذيك الماده تتكون غالبه. دونك هاد لو فات بين السلوك ولا الماده غالبه تتخلي الانسان بحال تيخرج على السيطره ديالو, لا ما خصاتو الماده, ولا بعض المرات تيقدر يكثر في هذيك الماده حقاش عنده واحد الهشاشه اللي ما تتخليش يقدر يعيش الضغط بحال اللي عادي يعيشها اي واحد, والضغط ديال الحجر الصحي ولا الضغط اللي هو عنده علاقه بالاضطرابات اللي كاينين دابا, حقاش الجو كهربائي وكلشي خايف من الفيروس, كلشي خايف من المرض, عادي يعيشوا بواحد المبالغه, وديك المبالغه تقدر تأدي باش يكثر من السلوك ديالو ويشرب انكور بلوس ولا يكمي انكور بلوس. وبعد المرات تلقاو
انفجارات، اندفاع كتير، ولا انفعالات ودي زيكسبلوزيون، عنف فاش الواحد ما تيقدرش يسيطر على نفسه. الوغ عندنا اون اوتر كيستيون. سعاد كتقول لك هي تتفكر في الماضي بزاف. داكور، خصوصا في هذه الفتره. الوغ تتفكر في الماضي بزاف خصوصا في هذه الفتره. الوقت اللي غادي نكونوا حجر صحي ما عندوش علاقه هذا السؤال بالادمان، ولكن الوقت فاش غيكون الواحد في حجر صحي وتيجلس مع نفسه بزاف، غادي يخمم بزاف، غادي يدير دي بيلون. بحال تنقولوا دابا راه الامه كامله في العالم مع الحجر الصحي اللي كاين، راه في دي بيلون بوليتيكمون، ايكونوميكمون، سوسيالمون. تنخموا على السلوك ديالنا اللي اثر ووصلنا لهذا المشكل اللي حنا فيه اليوم، اللي تيخلينا بينا خصنا نجلسوا في ديورنا، وبينا خصنا نكون واحد الوقايه اللي هي مهمه عامه في العالم كامل. دونك سي كيلكو شوز دامبورطون، وهذا الشيء تيخلينا نديروا ان بيلون. دونك تنقدروا نفكروا بواحد الشكل اللي هو كتير، ولا كان ديك الشكل تيعذبك، من الاحسن الواحد يلتجئ لمعالج نفسي ويتكلم معاه باش يقدر يعاون راسو على الافكار ما تضروش. الوغ عندنا حماني qui nous envoie une question. Alors, je suis bipolaire type 1, je suis stable, ça fait 5 ans, surtout dans ce confinement. Donc, je prends mes médicaments régulièrement, je fume trop, surtout dans ce confinement, j'ai envie d'arrêter. Mais je n'ai pas pu. Comment faire? Alors, هذا في وقت اللي هو فيه ضغوطات، وقت اللي حنا en confinement sanitaire، وقت اللي صعيب على كل شيء، صعيب باش الواحد ياخذ واحد القرار اندفاعي. انا غادي نحبس الكارو، ولا انا غادي نحبس الدواء، خاطر ما اون كومبرون با بيان الوغ الدواء. بعدا الناس اللي تيكون عندهم ادويه ما خصهمش يحبسوا الادويه ديالهم في هذا الوقت، خاص سي ان مومون دو ريشوت، سي ان مومون دو فراجيليتي. والوقت اللي غيكون حنا سادين علينا وحنا في واحد الحرب عالميه ضد واحد الفيروس اللي تيقدر يؤدي الموت، ماشي هو الوقت اللي غادي نقدروا بحال نقولوا في واحد الوقت نحبسوا لا سيجاريت بواحد الشكل رابيد ايتترا. من الاحسن الواحد يكون عنده دي زوبجيكتيف، ينقص، يدير رياضه واخا هو في الدار، يلتجئ des activités qui subliment les angoisses. C'est-à-dire au lieu باش نمشي للسيجاره نقدر نكتب، نقدر نرسم، نقدر نتكلم مع صديق، نقدر نمشي للكوزينه وندير جابرون كيك شوز دو نوفو، شي حاجه اللي غادي تخليني يكون عندي واحد السلوك اللي غادي يبردني واللي غادي يعاونني، ولكن ماشي ولا بد نلتجئ للسيجاره كصديقه بوحدها، كيفاش خصنا بزاف ديال لي زاكتيفيتي pour pouvoir gérer. Alors, on a une question de Bouchaïb. Je prends des médicaments, mais je fume des cigarettes et j'ai des rêves inexplicables et je m'énerve et je suis très énervée pendant la journée. Alors, médicaments et grave pendant ces conditions de confinement. Alors, Bouchaïb, si vous prenez des médicaments, c'est très important باش au contraire تكمل الدواء ديالك. خاص الدواء يبقى في هذا الوقت، وخاصك تلتجئ للطبيب ديالك ولا المعالج النفسي اللي تيتبعك باش تكلم معاه على هذا الانفعال والاندفاع. ولاني فاش نكون مسدود علينا الضغط يخلينا نكونوا مفاعلين. داكشي علاش سي امبورطون باش كل واحد واخا نكونوا عايشين مع العائلات ديالنا ولا مع لو كونجوان ديالنا والاطفال ديالنا، يكون عندنا وقت لنفسنا، ويكون عندنا دي زاكتيفيتي ولا اشياء تنديروها في النهار. ما نقدروش ندوزو نهار قدام التلفاز ولا نهار بالبيجامه ولا نهار. مهم باش يكون عندنا دي زاكتيفيتي باش ما يكونش الضغط كتير وما يكونش الضربات كتيره، وباش ما نفجروش. Alors, Mohsin nous dit comment se comporter avec des idées et des sentiments négatifs. Alors, c'est une bonne question. هذا الوقت فيه les idées وفيه les sentiments négatifs. Il faut essayer de sublimer. الوغ ساهل باش نقولوا يفو سوبليمي ولا نديروا اشياء كثيره، ولاني خصنا نخليو واحد لو بروغرام، نبقاو ملتزمين بواحد لو بروغرام ديالنا. صديق تنفيق في الصباح، الوقت ديال الفطور، الوقت ديال الرياضه ديالي يبقى، الوقت اللي تنتكلم معاه ويكون واحد التواصل مع العائله ديالي واخا بالتليفون، يكون وقت اللي عادي نخدم فيه، وقت اللي عادي نقرا فيه، وقت اللي ما يكونش جوست اون كيستيون ديكرون ولا بحال تنتسناو الوقت يدوز. نحاولوا نعمروا هذاك الوقت ويكون عندنا ان بروغرام. علاش؟ خاطر لا خلينا الفراغ كتير، في الفراغ غادي تجي لونغواس. لا ناتور ا اورور دو فيد.
لو فيد عادي يخلي الواحد يبقى يخمم بواحد الشكل كتير ويرجع للاشياء اللي هي سلبيه. لهاد الاشياء السلبيه تغديها شحال من حاجه. سي امبورطون باغ اكزومبل باش الواحد ما يبقاش يشوف لي زانفورماسيون ولا لي فيك نيوز ولا اي حاجه اللي طاحت تمشيو نتفرجوا فيها. ها شحال العدد ديال المرضى، شحال العدد ديال شنو وقع في ايطاليا، شنو وقع هنا. الواحد لا تفرج في لي زانفورماسيون مره في النهار ولا مره في الصباح ومره في الليل سي سوفيزون. خاص الحياه تستمر واخا كاين الحجر الصحي. خاصنا لي ريتوال والطقوس ديالنا العائليه والطقوس ديالنا الشخصيه والطقوس ديالنا مع وليداتنا والطقوس ديالنا في البيت ديالنا نحاولوا باش نخليوها كما هي واخا احنا في وسط الدار وماشي خارج البيت. Alors, on a une question. Hamid de Casa, SVP, mon fils de 19 ans fume des joints depuis 2 ans. Actuellement, il ne fume pas depuis 10 jours. Il est devenu agressif. Que me conseillez-vous? Alors, هذا السؤال مهم جدا. هذا السيد تيقول لك الطفل ديالو عنده 19 عام وتيكمي حشيش وجوانات هذه عامين، ودابا حبس كل شيء منذ 10 دوبي 10 جور، هذه 10 ايام، مده 10 ايام. هذا شيء اللي هو خطير جدا. علاش؟ حقاش مين تنحقبطوا وتنحبسوا الحشيش دو جور او لوندوما، خصوصا اللي كان تيكمي واحد الكميه اللي هي كثيره، نورمالمون خاص ان اكومبانيمون بسيكولوجيك، ان اكومبانيمون بسيكولوجيك وان اكومبانيمون ميديكال. وبعض المرات فاش يكون واحد المبالغه في واحد تيكمي بزاف تيخص دي ميديكامون، كاينين ادويه اللي تعاونوا على اقلاع على الحشيش. لا الولد عنده يلا 19 عام، هو في واحد لاج ولا واحد لا ترونش داج، تجي واحد الوقت ديال واحد ما بين واحد الهشاشه اللي تتكون ما بين 16 عام و25 عام عند الناس اللي تيكميو الحشيش. يقدر الحشيش يؤدي الامراض نفسيه او عقليه، وتقدر لا حبسنا الحشيش دو جور لوندومان بواحد الشكل اللي هو اغريسيف وكنا تنكميو واحد الكميات اللي كثيره، حتى هي تقدر تعطي اللي تسميو لي بوفي ديليرونت ايغو، تقدر تعطي الواحد يولي عنده هلوسه، يولي من دافع، من فاعل، ينفجر، يكون اغريسيف. بعد المرات تقدر تدي كاع الاشياء الخايبه. دونك من الاحسن لكان اغريسيف غيرمون اغريسيف، من الاحسن تحاول ولا بد ما يشوف انا ديكتولوج ولا بسيكياتر دورجونس بور ايفالوي، شوفوا واش كاين مشكل اللي هو واش كاين مشكل ديال لو سوفراج، سيتادير على الاقلاع اللي هو ما قدرش عليه اللي خلاه يولي مدافع ومنفعل، ولا كانت لاغريسيفيتي كثيره وما كاين ما بقاش ينعس، ما بقاش كاين واحد السلوك ديالو اللي تبدل ولا الهضره ديالو اللي تبدلات ولا كاينه هلوسه، تيكونوا ادويه اللي تتكتبوا. وبعض المرات تيخصنا يخدموا لو بسيكياتر، سادير الطبيب النفسي والمعالج النفسي ان ميم طون باش يقدروا يعاونوا هذا المراهق. ولكن من الاحسن il faut le prendre en charge. Alors, qu'est-ce que nous avons d'autre comme question? Je dois regarder. Qu'est-ce que nous avons comme question? كيف يمكن تجاوز هذا الروتين اليومي؟ هل بإمكانكم وضع برنامج يومي لتجاوز هذا الوضعية؟ هذا سؤال مهم، حقاش باش نتجاوزوا لو كونفينمون سانيتير ولا الحجر الصحي صعيب على بسيكولوجيه الانسان، صعيب، ولكن اللي نيسيسير سي ضروره اليوم، ضروره للصحه ديالنا. كاينين الوغ اون ايميسيون كوتيديان سي اون بون ايدي. كيفاش نقدروا نتجاوزوا؟ خاصنا نخليو بحال اللي قلت قبيله مع السؤال ديال alors je ne sais plus qui c'est خاص ولا بد on garde un programme ou des rituels، c'est-à-dire ولا بد يبقاو الطقوس ديالنا العائليه والشخصيه واحترام ليسباس دو لوتر، ويبقى عندنا دي اكتيفيتي كوتيديان يتمارسوا، ولا كاع نقلبوا على اشياء اخرى. ما كنش نرسم نكتب من غير الخدمه ديالي، بوكو دو جون سون تيلي ترافاي، ما نبقاش ما نعيش الضغط ديالي ونبغي نكبو على زوجه ولا زوج ديالي ولا على الاطفال ديالي. ولا بد يبقى ان اسباس بيرسونيل، والواحد يحاول بين الطقوس تبقى مستمره. حتى الاطفال واخا تيقراو في الدار خاصهم يفيقوا في الصباح يلبسوا حويجاتهم، ما يبقاوش بيجامه. كاين بزاف هاد الطقوس خاصنا نبقاو غاديين عليهم وما نتفرجوش في ترو دانفورماسيون نيجاتيف. alors كيفاش واحد كيعاني من مرض متعب
يعيش يومه عادي بلا ما تأثر النفسية. داكور، مرض بزاف. الوغ لي مالادي كرونيك ولا المرض المتعب يكون نفسي ولا ماشي نفسي، هو دائما تيكون صعيب. دونك كيفاش نعيشوا اليوم ديالنا سي توجور لا ميم شوز. الواحد يحاول بين يعمر الفراغ. دايوغ حنا اليوم لو سوجي ديالنا هو الادمان، والادمان ماشي تيجي تلصقاش كاين فراغ، ولكن فاش نجيو نعالجوا مدمن ولا فاش نجيو نعاونوا على العلاج ديال المدمن اللي تيكون خدا لا ديسيزيون ديالو، تيدخلوا بزاف ديال لي زاكتيفيتي في العلاج ديالو. علاش كاينين لي زاكتيفيتي؟ حقاش خاصو يقلع على التدخين، ولا خاصو يقلع على واحد الماده ولا واحد السلوك اللي هو مضر به، وباش يقلع عليه خاصو هذيك الصديق اللي تيلوث له حياته وتيضرو، خاص داك الصديق نحيدوه. وباش نحيدوه خاصنا نجيبوا اصدقاء اخرين، وهذوك اصدقاء اخرين خاصنا بلوزيور باش ما يكونوا دي فاس كومونيكون. Donc il y a des art thérapeutes, les psychologues, il y a beaucoup de choses. Il doit sublimer, et pour sublimer, c'est qu'on a l'activité physique, خاص des projets de vie, خاص الواحد يكون عنده des rêves, des challenges في الحياة. donc بزاف ديال الحاجات خاصها تدخل في الحياة ديال الانسان باش يقدر يتجاوز هذاك الماده ولا يتجاوز هذاك السلوك اللي تاثر على حياته. Alors, on a une question de Aziz qui est très intéressante. Est-ce que l'arrêt brutal des stupéfiants et l'alcool peut provoquer des problèmes gastro? Alors oui, c'est important. Alors il faut savoir, pour être simple, بزاف ديال الناس اللي فاش تيجيو يحبسوا du jour au lendemain une drogue. كاين لو سوفراج. شنو هو لو سوفراج؟ لو سوفراج quand on parle de stupéfiant كاين بزاف ديال الحاجات stupéfiant. تقدر تكون ماده الكوكايين. دابا on parle plus de drogue douce et de drogue dure, c'est-à-dire كاع الكحول، السيجاره، الحشيش. الحشيش هذه c'est l'occasion de le dire n'est pas une drogue douce. le cannabis ولا الحشيش هو la seule drogue, il a été prouvé scientifiquement, qui peut faire rentrer dans une maladie mentale à un âge critique entre 18 ans et 25 ans. Donc, les drogues douces et les drogues dures, c'est très important. Oui, un arrêt brutal va entraîner un syndrome de sevrage, c'est-à-dire le corps ديالو والمخ ديالو غادي ينفجر حقاش حيدتي له واحد الماده. حاش فين نقولوا ادمان ولا لاديكسيون، الواحد تيولي بحال ان اسكلاف ديال هذيك الماده وداك السلوك. فاش تتقبطوا وتتحيدوا له في نوبه تينفجر، كلشي تينفجر فيه. تيقدر يجي يحرق الراس، يولي عرق، ما يقدرش ينعس، يكون اضطرابات في الاكل، يولي ينفجر، يولي معصب، ويوليو لي دولور غاستريك. كاين لي دولور غاستريك، كاين لي دولور مسكولير باغ اكزومبل لي مورفينيك. كاين beaucoup de choses qui peuvent arriver. داكشي علاش il est très important باش الواحد يفهم بين الادمان مرض ديال المخ ديالنا، والادمان مرض اللي خاصو علاج، اللي هو فيه اون ايكيب بلوري ديسيبلينير اللي تدخل فيه المعالج النفسي، تدخل فيه العلاج بالفنون، تدخل فيه الرياضه، تدخل فيه الطبيب النفسي اللي مختص في الادمان. وهذا الشيء كامل ما مديورش هكاك، مديور حقاش الانسان المدمن ما تيكون مريض وخاصو ولا بد من نرافقوه ماشي نتهموه. هذا مهم جدا. alors qu'est-ce qu'on a d'autre؟ سناء نودي دكتور بغيت نسولك عافاك ملي فاش نصبح صدري كيضرني بحال كورونا بحال الوغ الضغط على الصدر ولا الصدر اللي تيضر ولا لا بول دون لا غورج. هادشي هما عندهم علاقه باضطرابات عصبيه. سو سون دي سوماتيزاسيون سي دي سين فيزيك ديال لونغواس. الواحد تيحس بحال محطوطه له شي حاجه على صدره ولا قلبه تيضرب دغيا، واحد ضيق في التنفس اللي هو تيكون عنده علاقه نفسيه ماشي عصبيه ماشي عضويه. خصوصا فاش يكون الواحد ديجا عنده واحد الهشاشه ان بو انكسيوز ولا بحال تنقولوا نفسه شويه حاره، تكون بيرسوناليتي ان بتي بو انكسيوز. وحنا في هذا الوقت دابا بالضبط بزاف ديال الناس اللي تيجيو وتيقول لك انا راني يمكن فيا كورونا، راني مشيت عند الطبيب وقال لك ما عندي والو، وهادشي اللي عندي راه نفسي. لان بقوه ما تنسمعوا كورونا وبقوه ما تنغديو الخوف ديالنا وتيولي واحد الخوف مرضي، وداك الخوف مرضي بعد المرات تتولي ذاتنا تتكلم في بلاصتنا. Alors, Sarah me demande ce que vous avez expliqué, c'est aussi pour la cigarette. Oui, la cigarette ou la sigara اللي فيها مادة nicotine, c'est très difficile d'arrêter la nicotine. C'est très très difficile. La nicotine تجي راها صعيبة باش نحبسوها. C'est très difficile. Alors, qu'est-ce qu'on a d'autre, docteur? Alors, nous avons Rachid qui nous dit l'insomnie a duré des années, les cernes, perte de poids, comment on peut régler ça? Alors, s'il vous plaît, ما عندناش لاش نصبروا على اشياء اللي هي تضر بالصحه ديالنا.
النفس هي علينا بحق، سيتادير واحد ما تنعش مزيان سنين ولا ضعاف وعنده اضطرابات في الاكل، المرض العصبي ولا النفسي راه بحالو بحال المرض العضوي، خاصو يلتجئ للطبيب، خاصو يدير فحوصات، خاصو يحيد لما كاينش شي حاجه عضويه. راه كلشي تيتعالج، كلشي عنده واحد الجانب بيولوجي واحد الجانب بسيكولوجي، وكاين معالجين نفسيين كاين اطباء، ولا بد من الواحد ما يبقاش معذب. Alors, on a une autre question. ما علاقة الإدمان بالأوكسيتوسين؟ ما علاقة الإدمان بالأوكسين؟ كيف يمكن التحكم بهذا الهرمون التحدد الذاتي مع النفس؟ الوغ الادمان عنده علاقه بدي نيوروترانسميتور ولا لو سيستيم دو ريكومبونس في المخ ديالنا. ما عاديش ندخل في التفاصيل، ولكن سي الادمان داخل في السيركوي دو بليزير. السيركوي دو بليزير هما سون دي زونتيتي ديال المخ ديالنا اللي تتخلي ماده الدوبامين تيجينا ان بليزير امبورطون. ديك ماده الدوبامين اللي ما كاينش الدوبامين، كاين بوكو شوز، مي داك الدوبامين اللي تخلينا نكون عندنا واحد النشوه، تنبقاو نقلبوا على ديك النشوه. وحنا على باز عندنا دي ريسبتور في المخ ديالنا، عندنا دي ريسبتور في المخ ديالنا لا نيكوتين، عندنا دي ريسبتور كانابينويد بور لو كانابيس، عندنا دي ريسبتور ils sont là à la naissance. le contact ريبيتي ديال لا سوبستانس مع هاد لي ريسبتور تيخليو بحال هاد لي ريسبتور يولدوا ويكثروا، وتيخلي اون فونكسيون د لا جينيتيك ديال الواحد. لقاش ماشي كاين واحد اللي تيكمي جوان مره وما تيستحملش، ولا تجيه واحد الضغط ولا في الصدر ديالو داكشي وما تيستحملش وما تيعاودش يقيسو. كاين اللي تيجرب سيجاره ما تيعاودش، كاين اللي ما تيجرب كحول ما تعجبوش. ماشي كاين كي بروتيجي جينيتيكمون، دوت كي نو سون با بروتيجي، على حسب كل واحد. ولكن ما تنكونوش عارفين من القبل واش فاش غنقيسو ولا الكحول، ولا فاش غادي بواحد الشكل، ولا فاش غادي ناخذ واحد الماده غنوليو مدمنين ولا لا. هذا هو المشكل. ولو كونتاكت ريبيتي خصوصا فاش ما تيكونوش دي فاكتور بروتيكتور، يعني الواحد تيكون عنده واحد الشخصيه بواحد كاين دي ديفيكولتي دو بيرسوناليتي، كاين دي ديفيكولتي انفيرونمونطال، سادير المحيط ديالو حتى هو ما معاونوش، القصه ديالو، هادشي كامل تيخلي الواحد يقدر يطيح في مشاكل كبيره. Alors, Merak nous dit, docteur, quand je m'énerve, je fais une détresse respiratoire, c'est quoi le souci? Alors, ce sont alors, on ne peut pas stress طبي ولا psychologique, mais en tout cas, la détresse respiratoire هو الضغط النفسي. ضغط نفسي فاش يكون واحد انيرفي ولا معصب تيقدر يديكلونشي دي ديفيكولتي ريسبيراتوار. الاعصاب ولا لو ستريس، ناخذوا حنا لو ستريس en règle générale peut déclencher des maladies organiques et peut déclencher des maladies psychologiques ولا psychiatriques ولا اضطرابات عصبيه، ونسميوهم كما بغينا dans un sens large. لو ستريس تيخلي الضغط كتير، ودونك لو كور ديالنا ولا الذات ديالنا تتولي تدوي في بلاصتنا بوغ اريتي هذاك لا بريسيون اللي تنكونوا دايرين عليها. Alors كيف يمكن، جمال نودي، كيف يمكن الاستفادة من الحجر الصحي في تقوية الدفاع النفسي؟ وشكرا. Alors الحجر الصحي سي اون اوبليغاسيون، سيتادير شي حاجه اللي هي ضغط ديجا على باس ضغط. دونك حنا تنحاولوا نتعاونوا مع راسنا ومع الناس اللي حنا عايشين معاهم في الحجر الصحي باش ندوزوا هاد لا بيريود او ميور بوسيبل. سو ني با اون بيريود دوبجيكتيف. نقدروا نتعلموا اون لونغ، نحاولوا نقراو شي حاجه، نكتبوا ولا نرسموا ولا ندخلوا نتعلموا لا باتيسري ولا لا كويزين بوكو دو شوز بور بوفوار كومبلي، ولا باش ندوزوا بحال تنقولوا بور ريتمي لا في. ولكن ماشي هو الوقت اللي غادي نقولوا ما حدنا حنا في الدار غادي نعاودوا اون فا ريفير لو موند. نقدروا نخمو، نقدروا نراجعوا نفسنا، نقدروا نديروا الرياضه اكثر، نقدروا، ولكن ما خصناش نزيدوا الضغط على نفسنا، ما نكثروش على نفسنا فوق ما هو ديجا صعيب علينا باش نعيشوا هذا الوقت. Alors, Hannah nous dit de répondre à sa question, donc je reviens. Alors, je cherche la question de Hannah que je ne trouve pas. Est-ce que tu pourrais la reposer, s'il te plaît, Hannah? Sinon, est-ce que le médicament, la Tefa nous dit, est-ce
est-ce que le médicament Xotis peut affecter la concentration à vie et perdre au niveau intellectuel et les études? Pardon. Alors, si la TEFA, on vous a prescrit un médicament, un neuroleptique, le Xotis, c'est que votre médecin avait des raisons. Je pense qu'il est مهم باش تسول الطبيب ديالك علاش وباش ومهم تفهمي وتكون بسيكو ايدوكاسيون باش الواحد يفهم علاش تاخذ واحد الادويه واين اطار وكومون سو ديفلوبي اتسيتيرا. Alors Leila nous dit: j'ai une panique d'angoisse toujours le même jour de la semaine et même heure depuis le confinement. D'accord. Ok. Alors Leila, c'est une panique qui revient, une panique d'angoisse ou alors une panique d'angoisse. On peut avoir une crise d'angoisse, on peut se sentir angoissé, تقدر تجينا une attaque de panique, الواحد ضيق في التنفس، واحد يحس براسو بحال القلب ديالو عادي يسكت. كاين بزاف الاشياء اللي تقدر تولي عندهم علاقه بالضغط qui peuvent apparaître. À mon avis, من كاين un jour particulier في la semaine ومن كاين واحد الوقت من الاحسن باش تتجاوز. دابور كاينين واحد السلوكات اللي هي سهله تنديروها. تقدر تتكلم مع شي حد، تقدر تحيد لي زيكسيتون، تقدر دير شويه ديال لا ريلاكساسيون ولا لا ميديتاسيون. كاين بزاف الاشياء اللي تنديروها قبل ما نلتجئوا لواحد العلاج ولا هذاك، خاطر كاينين دي كريتير بور سواني. الوغ عندنا عبدو كي نودي باردون. الوغ باردون عبدو نودي: هل الإمكان أن يكون الحجر الصحي وسيلة للتماسك الأسري؟ وي سي لوكازيون. الحجر الصحي تيخلينا جالسين مع لو كونجوان ديالنا وليداتنا، سي لوكازيون باش يكونوا واحد الطقوس ولا نديروا دي زاكتيفيتي، نتكلموا اكثر مع وليداتنا، نطيبوا معاهم، نرسموا معاهم، نتكلموا معاهم، يكونوا دي زادوليسون ولا دي جون نتكلموا معاهم، retrouver des rituels، c'est-à-dire يكونوا واحد الطقوسات عائليه اللي نحاولوا نديروهم. ولكن مهم اوسي بين كل واحد، لا الاطفال لا الزوج ولا الزوجه، يكون عندهم وقت ديالهم في وقت الحجر الصحي. مي سي لوكازيون، سي لوكازيون اون ايفي. كيما سي لوكازيون باش الواحد يحيد من يكون عنده دي مومون اون فامي، سادير نقدروا نلعبوا دي جو دو سوسيتي، نقدروا نلعبوا كارطه مجموعين، ماشي ولاب ونكونوا قدام التلفاز ولا قدام التليفون ولا قدام العاب الكترونيه. اوقات اللي نقدروا نديروها عائليا. هاد وي تيقدر يكون او كونترير سي لوكازيون. سي لوكازيون اوسي دو retrouver لو ليفر. Alors là, on nous dit, Abdallah nous dit, la solution pour un pervers narcissique, c'est difficile, c'est pas la question aujourd'hui. Hop, alors que nous dit Sarah? Nous dit: je souffre d'idées négatives, j'espère que vous lisez ma question. Alors vous souffrez d'idées négatives, il faut essayer de ne pas nourrir vos idées négatives, c'est-à-dire من تنفيق من الصباح حتى الليل وانا في واحد une position de procrastination، حاجه جالسه في الدار، ولا ربما كاين تنخدم للدار ولا ما تنخدمش، ولا ربما ما عندي دي اكتيفيتي في الدار ولا ربما بوحدي ولا مع العائله ديالي، ولكن نهار كامل تنشوف لي زانفورماسيون في التليفون ديالي وتندوز واحد الوقت كثير قدام التليفون ديالي. بعدا داك la lumière bleue elle est mauvaise dans le sens où تتقيس le cerveau ديالنا، تتهبط ماده السيروتونين، تتقيس النعاس ديالنا، تتقيس الاعصاب ديالنا، ça c'est connu. en plus ما نقدرش نبقى نوكل هذوك الافكار اللي هي سلبيه، خاصني نلقى ايجابيات. كيفاش نلقى ايجابيات؟ نلقى ايجابيات في دي اكتيفيتي ديفيرونت، c'est-à-dire essayer de composer des idées positives. les idées positives، ندير رياضه، نرسم. اوقات اللي عادي ننسى فيها les idées négatives ديالي، خاص je vais les sublimer, je vais faire autre chose. Alors nous avons Mariam qui nous dit: دكتورة أنا طالبة جامعية مؤخرا وليت ما تنقدرش نقرا، تنقدر تندير حتى حاجة مفيدة. الحل: الوغ مريم، من واحد تيحس بينا الشخصيه ديالو تبدلات، ولا ما تيقدرش يركز ولا ما تيقدرش يستوعب كما كان، ولا يقرا كما كان، ولا الحاجه اللي كان تيدير في ساعه المكانه خصو 4 يومين ولا 3 ايام صعيبه عليه، ولا كلشي تيولي عنده ثقيل وتوليو صعوبات باش على لا في كوتيديان. من الاحسن الواحد يلتجئ لان بروفيسيونيل ويتكلم معاه في هاد ما يبقاش تيتسنى بين الاشياء دوز بحال هكاك. Alors, nous avons une autre question. C'est comment gérer l'addiction des ados au smartphone, surtout en cette période de confinement. Alors, j'en ai parlé au début.
c'est-à-dire le confinement sanitaire c'est pour notre santé, c'est-à-dire هاد الحاجه الصحي حنا مزيان للصحه ديالنا حقاش on est en train de faire attention à notre santé de manière communautaire. c'est الوقايه مهمه جدا، ولكن ما خصناش نطيحوا في مضره للصحه ديالنا في البيوت ديالنا. المضره الصحه ديالنا هي جوستومون المشكل ديال لي تابلت، المشكل ديال لي سمارت فون، المشكل ديال التلفاز فوق القياس بعد مرات ساعات، ولي جو فيديو ولا لي جو اون لين يقدروا يدوزوا لي زادوليسون ديالنا ساعات وساعات سور دي جو اوسي فيولون كي سون اللي تيضروا بالصحه ديالهم، تيضروا بالمخ ديالهم، بالنعاس ديالهم، بالاكل ديالهم، بلا سوسيابيليتي ديالهم اللي تخليهم عايشين دون الفيرتوال با دون لو ريال، يخليهم عايشين بوحدهم ماشي في وسط العائله. وحنا قبيله قلنا بنا سي بوتيت لوكازيون دو ريتروفي طقوسات عائليه ويكون واحد التماسك الاسري. دونك هادشي كامل خاصنا نلقاو له حل، خاص دي ريغل. شنو هما لي ريغل؟ ما عاديش نحيدو كومبليتمون باسكو دابا حنا في عصر ديال انترنت وتليفونات اتسيتيرا، ولكن ما نقدرش نخلي ان انفون بدا ندو با افوار دو تليفون، ولا نقدروش نخليو اون تابلت لان انفون ولا ان ادوليسون نخليو له لي جو ونخليو له لا بيس ونخليو له كلشي طول النهار ونتسناو منه بلا عاد يطالع ولا ياخذ كتاب وبلا عاد يقرا ولا بلا عاد يجلس ولا يعاونني في الكوزينه اتسيتيرا. il faut qu'il y ait un temps pour chaque chose et des règles. c'est-à-dire كاين وقت ديال الاورديناتور، كاين وقت ديال اللعب، كاين وقت تنجلسوا فيه اسريا، كاين وقت ديال لي روبا ان فامي، كاين الوقت اللي تنعاون عائلتي وتندخل تندخل في لا في فاميليال. دونك ما خصناش ان ادوليسون ولا ان انفون سول كي نو فوز امبيت با، c'est-à-dire ما تيجيش يصدعني ولا ما يجيش يتكلم معايا ولا جالس بوحدو في بيتو دونك il ne m'embête pas. راه ماشي شي حاجه اللي هي صحيه لا لعائلتي لا للطفل ديالي لا للمراهق ديالي. Alors, qu'est-ce qu'on a encore? On a Adam qui nous dit alors دكتورة أنا كناخد دواء ديال الاكتئاب، واش كاين شي أمل أني غنمشي حتى نقطعو شي نهار؟ داكور ونرجع كما كنت وشكرا. alors ادم ça c'est important حقاش ما نقدروش كطبيبه نفسيه ولا هذا ما نقدرش نجاوب على سؤال انت عندك الطبيب ديالك ولا الطبيبه ديالك اللي هي متبعاك واللي تتعرفك مزيان، ومهم طرح عليه هذا السؤال. الاكتئاب هو مرض مزمن خصوصا فاش تيكونوا بليزيور غوشوت. المهم هو تلقى واحد التوازن، واحد الفرحه، واحد الطعم للحياه مع العلاج ديالك، ومهم يكون واحد التواصل مع الطبيب ديالك وتهضر معاه على الاشياء خاص هو عنده القصه كامله. كيف يمكن نجاة نودي كيف يمكن التخلص من تشتت التفكير؟ تري بون كيسيون نجاة. ميم شوز تشتت التفكير تيجي في الوقت اللي حنا تنعطيو له بحال تنغديوه حنا جالسين وتنخمو اون بيرمانونس اون بروا اون باس لي زيدي les activités garder des rituels c'est-à-dire يكون عندنا طقوس ديالنا شخصيه وطقوس عائليه. واخا حنا في الحجر الصحي يكون ما نغديوش الافكار السلبيه، ما نغديوش باش ما يكونش جوستومون هذاك التشتت الفكري ونكونوا دي بروجيكسيون انكسيوز ونخمو غير في لي كاتاستروف. دونك نلقاو لا درت لا باتيسري عنده 3 سوايع بلا ما نفكر. سي جو في دو لا بانتور باغي، سي جيكري il y a beaucoup de choses qu'on peut faire. والاشياء بعض المرات اللي حنا كنا باغيين نديروها ولا تنحلموا بها وما كانش عندنا وقت خاطر كاينه الخدمه وكاين عندنا التزامات ودائما تنجريو. في هذا الوقت ديال الحجر الصحي يمكن هو الوقت اللي نقدروا نديروا اشياء اللي كنا باغيين نديروها قبل وما قدرناش نديروها. سي peut-être le moment de sublimer vers des choses ou apprendre des choses comme نتعلموا لغه faire des études, beaucoup de choses juste pour garder un programme, une programmation de vie. Alors, qu'est-ce qu'on a d'autre? Alors, on me dit, Ryan me dit, السلام عليكم دكتورة، ممكن أن تذكري لنا بعض أنواع من الأغذية الغنية بالسيروتونين لتخفيف من التوتر etc. Alors, كاين ce qu'on appelle le régime mood and food. mood and food, mood اللي هي l'humeur اللي هو l'humeur اللي هي comment dire l'humeur اللي هي l'humeur. mood and food هي الماكله، c'est-à-dire الماكله و الماكله وسميتو التوتر، ماشي التوتر، l'humeur، bref l'humeur. دونك الاكل تيقدر ياثر بواحد الشكل ولكن ماشي فاش يكون جانب مرضي، هو حتى هو جانب ديال الوقايه. alors comment
comment expliquer les choses. كاين واحد لاسيد اميني اللي هو سميتو لو تريبتوفان، والاشياء اللي فيها تريبتوفان تقدر تعاون باش نستنتجوا لا سيروتونين دو مانيير بلوز امبورطونت. لا سيروتونين هي تستنتج في الانتستان ديالنا، كي لي اون دي سي نوتر بروميير سيرفو. دونك كاينين لي نوا سيتادير الكركاع باش بور ريبوندر على لا كيسيون اي بور بوفوار ايدي. دونك كاينين لي بانان، كاين لو كيفير. لو كيفير تيدار بالشريحه والحامض والماء اللي هو كيريش لي بروبيوتيك. كاين اشياء اللي هي كثيره تتعاون، يسوفي دو فوار الاشياء اللي فيها تريبتوفان. ودو توت فاسون هذيك ماده التريبتوفان تتعاون على ماده السيروتونين ما تنقدروا نستنتجوها الا الا درنا الرياضه. دونك ولا بد من نديروا الرياضه. هادو اشياء مهمه الواحد يعرفها. Alors, docteur, je fais très souvent des crises d'angoisse ces derniers jours. Je me sens mal partout. Alors, الضغط اللي عنده علاقة بالحجر صحي دابا، الضغط اللي عنده علاقة بالمرض اللي هو دابا دون ليغ، سيتادير تنلبسوا كمامات، تنديروا كاع الاشياء اللي عندها علاقة بالوقاية. دونك ما تنحسوش براسنا ليبر، سيتادير تنحسوا ما كاينش واحد الطمأنينة فاش نخرجوا للزنقة، وما كاينش طمأنينة حتى في الدار، خاش تنغسلوا تنديروا جافيل تنردوا البال، ما تنقدروش نمشيو نشوفوا عائلاتنا. هاد الضغط على حسب كل واحد كيفاش تيقدر يعيشوا. هذا الضغط يقدر ياثر بزاف ويؤدي بعض المرات الذات الانسان تكلم. كاين اللي تيجي دقات القلب سريعين، كاين اللي تيقدر عنده ضيق في التنفس، كاين بوكو د مانيفيستاسيون دونغواس. لا كانوا هاد لي مانيفيستاسيون دونغواس فوق القياس، من الاحسن باش الواحد يلتجئ للطبيب ديالو، دي فوا الميدسان جينيراليست ولا المعالج النفسي، باش يقدر يتكلم ويدوز هاد لا بيريود. ما خصوش يبقى باش ما يبقاش مأثر، ما يبقاش هاد الضغوطات تخليه يتراكموا ليه بليزيور سين. alors بنتي تعودت على تقبيلي، كيف يمكن إقناعها أن هناك alors il faut lui expliquer. ما عرفتش عبدو السين ديال بنتك، ولكن لي زونفون كيما كان لاج ديالهم راهم تيفهموا بينا كاين واحد الميكروب اللي تيقدر يضرنا ايتترا. والاحتياطات مهمه، ولا يمكن لو كالان سادير نعنقها بلا ما نقرب وجهي، حقاش صعيب عند الاطفال التغذيه ديال الشخصيه ولا التغذيه ايموسيونيل، سادير لا نوريتور ايموسيونيل شي لونفون باس بار لو توشي ويعنق. صعيب باش تقول له ما تقيسنيش كاع، لكن انت تتخدم في واحد الجانب اللي هو صعيب، سادير اللي vous êtes exposé par rapport au coronavirus. il faut lui expliquer. خاصك تفهم لها علاش تجلس في بيت بوحدك، علاش ما تقدرش تقابلها، علاش. ولا je sais que maintenant les équipes ولا الناس اللي قراب ou comme les médecins etc qui voient les gens du coronavirus ما تيجلسوش في البيوت ديالهم، حقاش بعض المرات اللهم يكون الاب تيخدم وفي واحد المجال وتيأدي العمل ديالو، ولا معايا في الدار وما نقدرش كاع نقيسو. صعيبه شويه بعض المرات. alors qu'est-ce qu'on a d'autre؟ سلام دكتورة يوسف نودي، عندي مشكل قلة تركيز وصعوبة في الاستيعاب، باش تنصحي لي؟ شكرا. داكور. صعوبة في التركيز ولا في الاستيعاب سي بارتيكولير. دونك كومون دير سادير يقدر يقيس بزاف د الحاجات. الا كان مشكل اللي هو طويل وتتعاني به من شحال هادي، من الاحسن لا اوسي اون بو فوار ان نوروبسيكولوج، اون بو فير ان بيلان، اون بو بزاف د الحاجات اللي كانت مأثره على الواحد. وكاين اشياء، كاين اللعاب، كاين القراءه والمطالعه، كاين خصنا نقصوا من التلفازه ومن الالعاب. يوسف كاين بزاف د الحاجات اللي تاثر على التركيز، لا عند الطفل لا عند الادولت، اللي هذا الجانب ديال الوقايه اللي حنا دابا فيها، الحجر الصحي، الوقايه، الفيروسات، كاين وقايه في الحياه ديال الانسان باش التركيز ديالو لا ميموار ديالو لا كونسونطراسيون يبقاو بواحد الشكل ولا يستثمروا في واحد الشكل وما نرجعوش للور. لي زيكران en font partie. Alors Sofiane nous dit bonsoir docteur, en ce moment de confinement je fais plus de sport que d'habitude. Oui, ok. C'est magnifique, c'est une manière de sublimer. Si on fait plus de sport, c'est mieux que de rester dans son canapé. Donc c'est positif. Vous êtes confiné, vous faites plus de sport. ولكن que le sport, une seule chose n'est pas suffisante. Si vous arrivez à faire plusieurs choses, le sport aide à gérer l'angoisse également et le stress. Mais si vous faites plusieurs choses, c'est mieux.
Alors, Rachid nous dit, bonsoir mon ami Rachid, bonsoir docteur, le confinement est une hospitalisation à domicile par la mise en place des règles de vie. Alors, c'est vraiment vrai, c'est une réelle hospitalisation à domicile parce que nous sommes en train de palper la vérité de la vie, c'est-à-dire الاشياء اللي كانت تبان لنا عاديه، نخرجوا للزنقه، نتلاقاو بالاصدقاء ديالنا، نمشيو نديروا الرياضه في نادي، نتلاقاو ان امي ولا اون امي ونشربوا معها قهوه، نمشيو لان ريستورون، نمشيو للبحر. هاد الاشياء اللي كانت عاديه اللي ما كناش نمشيو نشوفوا الوالدينا، نمشيو نتغداو كسكسو في الدار نهار الجمعه مع والدينا، هاد الاشياء كامله اللي كانت داخله في الحياه ديالنا كاشياء سهله وبليده وما عندهاش بعض المرات ما استمتعوش منها وما تنعطيوهاش القيمه ديالها. اليوم تنعطيوها القيمه ديالها، خاش كلشي مع لو كونفينمون سانيتير تحرمنا، مي ان ميم طون اون برا لا فالور دي شوز، صديق تنتعلموا نعطيو لكل حاجه المعنى ديالها والثمن الحقيقي ديالها. خاش مبقى حتى شي حاجه دابا مهمه، اللي مهم ما نقدروش نشوفوا نو فامي، الناس اللي كيسون اجي اون بو با لي فوار. دونك حنا تنستوعبوا لي فري فالور، تنستوعبوا الحياه الحقيقيه. و اون ايفي رشيد سي اون هوسبيتاليزاسيون ا دوميسيل بور تو الموند، باش نعرفوش quelles sont les vraies choses aujourd'hui de la vie. Ça peut être vécu aussi de cette façon positive. Alors j'essaie de regarder comme je peux, hein. Hana nous dit comment peut-on dépasser la peur en cette crise. La peur, alors ولا بد en angoisse كلنا مخلوعين من المرض، مخلوعين من كورونا، عندنا لي جيست دو بريفونسيون ولا هذا، تنديروا الوقايه، تنديروا كل شيء اللي علينا تنديروه، ولكن ما خاش هذا الخوف يولي خوف مرضي. ما خاش الغسيل والوقايه وهذاك تولي واحد وتكون هي بواحد الشكل مرضي، بحال واحد اللي تيبقى يغسل يديه حتى بحال راه واحد زميله ديالي تكلمت على لو توك ولا الوسواس. دونك خاصنا نخليو في واحد التوازن، وباش يكون واحد التوازن ما يوليش الخوف مرضي، خاصنا ما نوكلوش الخوف، ما نتفرجوش في زانفورماسيون فوق القياس، ما نبقاوش هي حاضين النهار كامل شنو وقع في كورونا، شنو وقع في هاد البلاد، شحال مات، شحال، حاش ماشي ايجابي للصحه ديالنا النفسيه والعضويه، خاش هادشي تيهبط المناعه. نخليو دي زاكتيفيتي و ان ريتم دو في، كاين واحد الوقت تنفيقوا فيه، ماشي حقاش كاين لو كونفينمون حنا جالسين في الدار غنفيقوا حتى ل 11، ماشي حقاش كاين لو كونفينمون غادي نبقاو بيجاما بالنهار، ماشي حقاش كاين لو كونفينمون ما يكونش عندنا اون اكتيفيتي، ماشي حقاش كاين لو كونفينمون غادي نبقاو في التلفازه ولا نبقاو في التليفون توت لا جورني، حقاش هادشي تيضرب الصحه ديالنا. خاصنا يكون عندنا دي زاكتيفيتي، سينو هادشي عنده واحد التاثير، يقدر يكون على الناس ديالنا، يكون على الاكل ديالنا، يكون على الاعصاب ديالنا، يكون واحد التوتر، يكون واحد الضغط وواحد الفراغ اللي تيخلي الواحد ينفجر داخليا ولا خارجيا، ويكون واحد الاثر سلبي على الصحه ديالو. الوغ دور الملاكمه والفنون القتال في اخراج الضغوط النفسيه والرياضيه عموما، وشكرا. الوغ الملاكمه سي بيان، ولكن دابا مع الحجر الصحي من الاحسن ما تكونش الملاكمه مع الزوج ولا الزوجه ديالنا ولا الاطفال ديالنا. وي الواحد تيحيد سورتو ديك لاغريسيفيتي ديالو، ولكن الملاكمه تتكون في نادي، وكاين طقوس ديال هاد الرياضات اللي فيهم واحد الشكل ديال العنف اللي كي جيري. دونك المهم وي مي دابا في الوقت ديال الحجر الصحي تنقلبوا على اشياء اللي عادي تهدلنا، ماشي اشياء اللي عادي تهدلنا. لا ميديتاسيون، لو يوغا، الرياضه، لا باتيسري، لا كويزين، كاين اشياء الرسم اللي نقدروا نديروه مع وليداتنا، دي جو دو سوسيتي، لا باسيونس، شي حاجه اللي تعلمنا نتسناو، حقاش مع المجتمع ديالنا ما بقيناش نعرفوا نتسناو مع المجتمع ديالنا، وهي تنجريو مع المجتمع ديالنا ما عندناش طعم، ما بقيناش نلقاو الطعم ديال الاشياء ونستافدوا منها. وكما دي رشيد توتالور، هذا هو peut-être le moment avec cette hospitalisation de pouvoir apprendre à apprécier les choses. Voilà, merci سي بوشعيب. وي المزاج، دونك لو ريجيم سيتي مود اند فود، هو المزاج والاكل. Alors, Samia Lisa nous dit comment on peut traiter avec une personne qui ne reconnaît pas sa maladie et dérange les autres, etc. Écoutez, le déni de la maladie mentale, il est très courant. فاش يكون داكشي علاش المعالج النفسي، كاين المعالجين النفسيين وكاين دي éducateurs, des coachs qui sont spécialisés في la maladie mentale، اللي هما تيديروا دي séances مع لو باسون باش يتعلم شنو هو المرض ديالو،
كيفاش يتعامل معاه كيفاش يولي لو بارومتر ولا هو كومون دير هذاك لو تيرمومتر ديال راسو باش يتعلم كيفاش يتعامل مع الدواء ديالو شنو هو المرض ديالو كيفاش تيوقع شنو هما لي سين شنو هما لا بسيكو ايدوكاسيون اي امبورطونط كاين معالجين نفسيين كيفون سا تري بيان الواحد خاش بعد سوفون ما يسمعش من العائله سوفون ما غاديش يسمع من الناس اللي هما قراب منه هادي سي بوسيبل ولا الطبيب ديالو اللي تيشوفو يقدر يصيفطو عند معالج نفسي باش يعاونو باش يخدم الطبيب والمعالج النفسي او ميم طون حقاش سي امبورطون باش يكون شي حد اللي ماشي ولا بد عنده اون اوتوريتي ميديكال ماشي ولا بد تكتب ادويه ولكن صعيب لو ديني د لا مالادي مونطال تيولي ياثر على العائله كامله وتيكرفس العائله كامله. Merci Kautar, moi aussi je t'aime beaucoup. Alors Soufiane fait plus de sport que d'habitude, on l'a vu. Alors, je suis en train de chercher les questions. Bonjour Yassine, bonsoir Yassine. Qu'est-ce qu'on a d'autre? D'accord. Alors Abdelrahman nous dit comment remédier à l'augmentation de l'angoisse en cette période de confinement, sachant qu'on est déjà sous traitement, etc. Alors écoutez, ce qui est magnifique, c'est Abdelrahman, c'est que comme on est sous traitement, déjà on se connaît. J'ai un patient formidable qui m'a dit avec le traitement et comme je connais déjà les angoisses, je vis mieux mes angoisses à la maison que les gens les autres membres de la famille à la maison. Mine de rien, Abdelrahman, le fait de savoir déjà et d'avoir vécu des choses et que ce ne soit pas nouveau, c'est-à-dire c'est machine des crises d'angoisse liées à nouvelle, machine une gestion de l'angoisse qui est nouvelle avec le confinement, il y a cette fragilité parce qu'on est déjà anxieux, on est sous traitement, il y a cette fragilité, ce risque de rechute. Mais pour une personne qui prend un traitement et qui suit son traitement et qui est suivi, ne serait-ce que par téléphone et qui a un appui et qui connaît sa fragilité, c'est quand même beaucoup plus facile de travailler et de gérer les choses, quitte à augmenter le traitement, quitte à faire des séances de psychothérapie par téléphone, ou là, je sais qu'il y a beaucoup de collègues qui le font, mais le confinement se gère de la même manière pour tout le monde avec des fragilités différentes. C'est-à-dire, il faut, Abdelrahman, des activités, il faut s'occuper et il ne faut pas nourrir ses angoisses. C'est-à-dire qu'on ne va pas passer le temps sur son téléphone pour voir tous les signes qui peuvent dire que j'ai le corona alors que je ne sors pas de chez moi. Merci, professeur Jawel. Alors, Imanita nous dit, est-ce que les maladies psychologiques sont guérissables? Alors, les maladies psychiatriques, il y a des maladies qui sont... La maladie psychiatrique, tout dépend. En fait, كاينين امراض اللي هي اللي تيداواو وخصوصا اللي تخادو بكري وكاين امراض اللي هي مزمنه سيتادير بحال السكر ولا بحال ليبرتونسيون اللي خصهم واحد العلاج واحد الوقت ولا خصهم ادويه واحد الوقت. كاين علاجات كثار كاين في العلاج راه كاين بزاف كاين العلاج سيتادير المعالج النفسي اللي تيداوي بلا ادويه كاين اللي بالادويه دونك il y a différentes façons de faire. ما كاينش مرض نفسي واحد ما كاينش مرض عقلي واحد. كاين امراض اللي هما عقليه تيكونوا صعاب وتيكونوا مزمنين لان دابا كاين ادويه كاين تتبع اللي تخلي الواحد يولي واخا عنده مرض نفسي بحالي وبحالك تيخدم تيتزوج تيدير اي حاجه بحال الناس كاملين. Alors, il y a quelques questions qui bloquent, c'est pour ça que je n'arrive pas. Alors Robert me demande de parler en français. Le live, en fait, on m'a demandé de le faire en arabe dialectal, mais je ferai un coup par-ci, un coup par-là. Alors, que nous dit Maha? Maha Al-Alami nous dit, j'ai une insomnie en rapport avec l'anxiété, surtout la nuit, je ne peux pas dormir. Qu'est-ce que je peux faire? Alors, si c'est une insomnie qui dure, il faut voir votre médecin généraliste, c'est-à-dire تشوف الطبيب ديالك العام من الأحسن.
je ne connais pas l'âge, donc ça dépend de l'âge. ولكن من الأحسن il faut consulter. Si c'est une insomnie, واحد l'insomnie شنو هي؟ واش l'insomnie qui a l'anxiété تتكون واحد l'insomnie de début de nuit, c'est-à-dire واحد تيجي ناعس تتعطل في النعاس، ولا عنده واحد النعاس مقطع، ولا واحد النعاس اللي ما تيرتحوش، ولا واحد ولا تينعس وتيفيق واحد الصباح مبكر مع 3 الصباح ولا 4 الصباح. l'insomnie est relative, donc من الأحسن الواحد c'est-à-dire il faut consulter un spécialiste ou là au moins votre médecin généraliste, et s'il n'y a rien à ce moment-là on peut se faire accompagner. Alors comment gérer le stress au travail, par exemple aux hôpitaux? Mais écoutez, beaucoup de pays ont mis en place des cellules d'écoute, c'est-à-dire des cellules médico-psychologiques pour le personnel soignant. Dans notre pays aussi, les psychiatres se sont mis à disposition de leurs collègues. حقاش صعيب الواحد يتعايش في des hôpitaux وبعاد على العائلات ديالهم، الأطباء والانفيرميي ديالنا وكل شيء، من la femme de ménage à l'hôpital jusqu'au chef de service، كل شيء تنحييهم اللي تيحاربوا في المرض وبعاد على العائلات ديالهم، تعيشوا واحد الضغط اللي هو كتير وتيحاربوا المرض. وهاد الناس en général il y a une prise en charge comme ce qui s'est fait en France ou ailleurs, des cellules médico-psychologiques باش يعاونوهم باش يتجاوزوا هادشي اللي الضغط اللي تيعيشوه في المهنه مع واحد الفيروس اللي جديد وواحد الجو اللي هو فيه ضغط كتير. Alors, on va y arriver. Des questions qui... Alors, Nabila nous dit, ça c'est une très bonne question parce que ça revient souvent. Docteur Afek ou il dit, première bac ما باغيش يبريباري l'examen. Alors هذا هو المشكل ديال المراهقين، باش يقدر يقرا ويبريباري l'examen ديالو خاص يكون عنده واحد، خاص يكون عنده comment dire ان انغاجمون، c'est-à-dire يكون انغاجي ويبغي يقرا ويبغي يجلس. ولكن الطفل ديالك غنسولك انا اسئله اللي هما ساهلين، واش عنده لا بي اس وتيلعب اون لين، واش عنده تليفون، واش كيفاش يدوز الوقت ديالو. حاش صعيب الا كانوا هاد الاشياء في الحياه ديالو طول الوقت، تادير ما كانوش ريغولي، يكونوا هي لو ويكاند ماشي ايام القرايه. حاش واخا حنا في واحد في الحجر الصحي سو نسون با دي فاكونس، ماشي عطله. c'est-à-dire سيمانه خصها تبقى سيمانه ولو ويكاند هو لو ويكاند. لما كانش هادشي فيه دي ريغل وواحد طقوس عائليه باش نتعاملوا مع التليفون ومع التلفازه ومع لي جو ولا مع الاورديناتور، صعيب عليه باش يقرا. دونك خاص واحد الوقايه منزليه على كل شيء، c'est-à-dire ما نقدرش انا نهز التليفون، خاص واحد الوقايه منزليه وخاص واحد خط التواصل باش يفهم بان راه لو باك سي بور لوي، سي با بور كيلكان دوطر. Alors, TOC sévère et confinement, projet thérapeutique à distance. Ok. De soins, je n'ai pas bien compris ta question, Rachid. Alors, Adil dit, je vois toujours des choses négatives. Là aussi, c'est-à-dire la pensée ou la cognition فاش تكون غالبه علينا وتيجيو افكار سلبيه بزاف. Moi je dirais il faut voir un psychologue tout d'abord, voir un psychologue et voir quelles sont ces pensées négatives كيفاش نقدر نحاربهم, quelles sont les stratégies que je peux mettre en place. قاش كاين العلاج المعرفي السلوكي, كاين beaucoup de choses qui peuvent vous aider avec un psychologue. Et si ça ne marche pas de cette manière, à ce moment-là, vous pouvez peut-être voir un psychiatre ou là voir comment vous pouvez gérer les choses. ولكن ما نبقاش سد عليا في واحد العذاب. Tout le monde me demande de regarder, j'essaye. Alors, qu'est-ce qu'on a d'autre comme question? حافظ nous dit, السلام عليكم, كيف يمكن إقناع الأبناء الذين ليس لهم رغبة بالدراسة في هذه الظروف؟ C'est à la fois très difficile et très simple. خاص واحد الوقت نحاولوا الأسرة يكون عندها واحد الوقت اللي هو ملتزم, c'est-à-dire الوقت اللي عادي يكون الولد ديالي ما نقدرش نقول له سير قرا
في بيتك وانا راني تنتفرج ولا تنضحك ولا هذاك، ولا ما نقدرش نقولوا اجي قرا حدايا ولا شعل التلفاز اتسيتيرا. تنحاولوا باش يبقى واحد الوقت لكل شيء. صديق لا بقينا نفيقوا كلنا، ما يقدرش نقولوا له نوض مع 8 قرا وانا نبقى ناعس. سو كي في غاردي ان ريتم فاميليال اون فامي، صديق ينوض في الصباح، كاين واحد ديال القرايه باغ اكزومبل من 9 ل 12 نكون انا تنقرا وتنطالع ولا تنخدم ولا ا ديستانس ولا تندير شي حاجه اللي عندها علاقه بالقرايه ولا الخدمه. هادي سي امبورطون كي لي ان ريتم انصامبل، c'est-à-dire غادي ندير معاه هذيك الشيء، هو تيقرا وانا تنقرا ديالي، مش نقرا معاه با دو تو باسكو il faut qu'il soit responsable، ولكن ان ميم اسباس. الوقت عاوتاني ديال لا غيبه بين 12 و 2 غادي نوقفوا بجوج وغادي نديروا، غيكون عندي واحد الوقت ديالي والوقت ديالو والوقت ديال الغدا. يبقى عندنا ان ريتم دو في، ان ريتم دو في انصامبل، وواحد الوقت ديال التلفاز باغ اكزومبل، واحد وقت لكل شيء نحاول نديرها معاه. هذا هو سي ان اليمون كي بو ايدي على كوهيزيون فاميليال. اي سورتو تيتعلم معايا باسكو تندير انا وياه او ميم طون، دونك ماشي تنضغط عليه، ماشي ضغط، اشياء اللي داخله في لو كوتيديان ديالنا، وخصنا نقراو لا سيمين والسبت والحد نديروا ان بروغرام انصامبل ونطبقوه انصامبل. Alors, Brahim nous dit, est-ce que la durée du confinement peut rendre le stress chronique? Alors, d'abord le confinement, j'ai une sorte de stress aigu, parce que كنا خايفين كنا هذاك etc. On s'habitue, c'est-à-dire تنولفوا تنملوا تنعياو، بعض المرات نتعصبوا، تنحاولوا نعمروا الفراغ، تنعملوا يكون دي اكتيفيتي. داكشي علاش مهم باش الواحد يبقى عنده ان بروغرام باش ما يتلفش لي روبير ديالو، باش الطقوس ديال الحياه تبقى منتظمه لو بلوس بوسيبل. يقدر يطول لو كونفينمون لكن في الاطار ديال الصحه ديالنا. داكشي علاش مهم باش نخليو دي اكتيفيتي. نو لو ستريس عاد تيبان، لو ستريس بوست تروماتيك اللي هو مرض يقدر يبان، ما تيبانش عند كلشي، مي تيبان مورا تل مورا لو كونفينمون، سيتادير ابري بيان ابري لو ستريس. داكشي علاش كاين اشياء اللي خصنا نديروها دابا وننظموها دابا ونتكلموا على اي شيء، ماشي بور با لوكولتي، باش ما نوقعوش في خوف ولا باش نوقعوش ان ستريس كي بو كوندوير ا دي مالادي ou à des troubles. Alors, Omrim nous dit, Salam, je sens comme s'il y avait un mur devant moi et que je dois pousser pour respirer surtout la nuit. Alors écoute Myriam, ça c'est de l'angoisse, surtout la nuit, c'est des choses qui sont relatives à l'angoisse, c'est-à-dire تحسب واحد الضغط هذاك الضغط. Bon, c'est très important, je reviens. L'association AMC en premier, il y a des numéros de téléphone, il y a des psychologues qui consultent. Si les personnes sont dépassées ou تيحسوا براسهم ماشي هما هذوك، خصوصا في واحد الوقت اللي هو ديال اللي خصنا نتكلموا على لو كونفينمون، وخاصه ما نغديوش الخوف ديالنا باش ما يوليش خوف مرضي يقدر يؤدي للاضطرابات ولا الامراض اللي بعد المرات يخصها علاج طويل. من الاحسن الواحد يسول في واحد الوقت اللي تيحس براسو ماشي هو هذاك، وما يتسناش الاشياء دوز بوحدها. كاين سي ان كوتشين كي امبورطون. Alors, la question de Sofiane ne s'ouvre pas. Je suis désolée, vous n'arrivez pas à baisser votre consommation de quoi? Alors, Ibra nous dit, bonsoir docteur, d'accord, je suis devenue agressif alors que d'habitude, je suis de nature calme. C'est de l'irritabilité. Le fait de se sentir enfermé, quelqu'un d'extraverti, quelqu'un qui a l'habitude qui fait son sport, des amis et une vie, c'est difficile entre quatre murs, c'est difficile. C'est pour ça que les quatre murs, il faut les pousser dans sa tête le plus possible. Les pousser comment? Les activités artistiques مهمين، c'est-à-dire اي الفنون مهمه تتعاون. واللي في الفن كاين بزاف الحاجات، راه كاين حتى فن في الطبخ ولا نتعلم لا باتيسري، يا بوكو تشوز. ونحاولوا نعمروا الوقت ديالنا، نتعلموا لغه، يكون واحد خط التواصل يبقى باش هذاك الحيوط اللي تيبان لنا ضاغطين علينا نوسعوهم حقاش تو ديبون كومون اون في لي شوز. هذه مهمه. Ça c'est important. هاد l'irritabilité, c'est une irritabilité qu'on retrouve chez beaucoup de gens. Cette agressivité dont vous parlez, ça a l'air d'être plus une irritabilité. لا حسيتي بها غالبك من الأحسن
تحاول بعدا بين تعرف راسك بين تتحس بين الحاجه طالعه ولا ليغيتابيليتي طالعه باش دير تبدل واحد لاكتيفيتي باغ اون اوتر ولا تبدل واحد لا ديسكوسيون باغ اون اوتر et essayez de sortir cette agressivité. Faites du sport, prenez un vélo à la maison, un tapis, faites quelque chose sur YouTube, faites de la méditation, faites de la relaxation. Minikoun, quelque chose qui va déclencher l'irritabilité, et c'est à ce moment-là qu'il faut en mettre en place quelque chose. Changer ou نبدل ساعة بوقت واحد آخر. Alors, les trous de mémoire, là aussi, tout dépend, parce que ça peut être beaucoup de choses, Lida. Ça peut être des trous de mémoire, c'est tellement de choses. Si ça impacte beaucoup, c'est-à-dire, je ne connais pas votre âge, mais si la mémoire d'elle فيها مشكل كتير ولا التركيز ديالي فيه مشكل كتير, il faut voir un neuropsychologue, il faut évaluer, il faut, avant de prendre toute décision ou d'en parler. Alors, Sophia n'arrive pas à baisser sa consommation de tabac, même s'il fait beaucoup de sport. Merci Rita. Alors, la cigarette est une grande amie. En faisant beaucoup de sport, ça ne veut pas dire qu'on va baisser sur un compagnon de fortune. Malheureusement, هذا الوقت اللي هو وقت ديال الكونفينمون سانيتير ولا الحجر الصحي هو وقت اللي حنا تنحاربوا المرض اللي عنده علاقه بالتنفس ديالنا. لا سيغاريت نيد با. نحاولوا نقصوا منها. Il faut se réguler, c'est-à-dire essayer d'avoir un certain nombre de cigarettes par jour. C'est difficile à faire, c'est difficile à dire. Le confinement laisse du vide, donc on va vite aller vers sa consommation. Mais il y a des moyens. Il y a des moyens différents. Vous pouvez vous faire accompagner ou pas, mais il y a des moyens des fois médicamenteux, des fois non médicamenteux. Il y a des techniques aussi des techniques, vous pouvez changer un tabac préféré, là un tabac préféré, ce tabac vous pouvez le changer tous les jours où vous n'avez pas votre tabac préféré, je ne veux pas dire de noms commerciaux, هذا السيجاره اللي تتعجبك ما عاديش تكمي بحال النهار ديال السيجاره اللي تتعجبك. Donc كاين اشياء اللي يقدروا des professionnels ils peuvent vous aider à baisser votre consommation de manière importante. Alors, Brahim demande s'il y a une psychologie des urgences dans les hôpitaux marocains. Oui, il y a des services d'urgence et il y a des cabinets aussi qui voient en urgence, que ce soit des psychiatres ou des psychologues, et vous avez des services d'urgence, en effet. Je regarde comme je peux. Voilà, donc le sujet ديالنا ولا ديال النهار ديال اليوم اللي هو الإدمان. وفي هذا الوقت ديال الحجر الصحي تنهضروا على الادمان السلوكي اللي يقدر يكثر عندنا. كاين اللي تيشري بزاف في انترنت في هذا الوقت اللي ما تيقدر يدير والو. مو جو كوني بوكو دو بيرسون كي اشيت بوكو. كاين لي تروبل دو كومبورتمون اليمونتير ستادير الواحد تياكل بواحد الشكل اللي هو الادمان على السكر. يغرينيوت بوكو الاشياء اللي فيها السكر. الادمان على السكر هو شيء اللي هو دابا مفروض منه داخل في المواد الادمان. كاين الادمان سلوكي على لي تابليت وانترنت وداكشي اللي يقدر يكثر عند الاطفال ويكثر عند المراهقين ديالنا اللي خصنا نردوا له البال. هذا تنهضروا اللي عنده علاقه ديريكت مع الحجر الصحي. وكاين الناس اللي عندهم مشاكل مع الكحول ولا عندهم مشاكل ديجا كي كونسوم اللي مش خصينش كمدمنين كي كونسوم بوكو دو الكول ولا كي كونسوم دو كانابيس ولا كي كونسوم اللي يقدروا يبالغوا في لا كونسوماسيون ديالهم وتولي لا كونسوماسيون ديالهم ما عندهاش ان كادر. بقاش ما بقاتش الخدمه تنبقاو عندنا الوقت الكافي اوليو باش الواحد عادي يكون حقاش عنده سيمانه وديال الخدمه وداكشي يشرب مره في السيمانه يولي يشرب كل نهار حاش ما كاينش الطقوس ديال الشخصيه ديال الحياه ولا عادي يولي خاصو يرد البال. يفو فيغ تري اتونسيون باش ما نطيحوش في واحد السلوك اللي يقدر يؤدي الادمان. وكاين الناس اللي هما مدمنين. هادوك الناس اللي هما مدمنين تيكون عندهم واحد الهشاشه بارتيكولير في هذا الوقت اللي كانوا مدمنين وما عندهمش كيفاش ياخذوا هذاك الماده اللي هما مدمنين عليها حقاش مراهقين ولا حقاش كاين بزاف الاشياء اللي تخليو ما يقدروش يحبسوا دو جور لوندومان بلا لا كانوا مدمنين ما يقدروش يحبسوا دو جور لوندومان بواحد الشكل انارشيك حقاش هادشي يقدر يضر الصحه ديالهم النفسيه والعقليه والعضويه. هادشي مهم. واحد اللي كان تيشرب كحول بواحد الشكل كثير ويبغي يحبس بليلات وضحاها يقدر يدير كريز ديبيليبسي. خص واحد التتبع سي تري امبورطون. وكاين الناس اللي هما مدمنين وجالسين في الدار وعادي
يكثروا يخليو الادويه ديالهم العلاج ديالهم اللي حقهم مشخصين، وعادي يخليو كل شيء، وعادي يلتجؤوا المخدرات ولا يلتجؤوا الكحول ولا يلتجؤوا السيجاره بواحد الشكل اللي هو كثير، وعادي يبالغوا حقاش ما بقاوش الطقوس اللي هي كيريجي نوتر في، الاشياء اللي هي تتنظم الحياه ديالنا. هاد الادمان مهم نتكلموا عليه باش يكون وقايه داخله في هذا الشيء، باش ماشي يكون وقايه وحنا كاملين عندنا واحد السلوك ايجابي مع الحجر الصحي باش صحتنا تكون الصحه ديال المغاربه كامله، باش ندافعوا على الصحه ديالنا وباش دون ان ايلان كوميونيتير، ونبالغوا من السلوك واحد السلوك ولا نبالغوا من واحد المادات اللي تخلينا نضروا بصحتنا، وهذا الضرر ما عاد يبان لنا حتى المورا الحجر الصحي. الو جي une question. هل الإدمان له علاقة بنوعية الشخصية؟ الوغ ما الإدمان مرض، نوعيه ديال الشخصيه تنقلبوا عليها فاش يكون مشكل ديال الادمان، تنقلبوا على القصه ديال الواحد كيفاش كانت من الطفوله ديالو، تنقلبوا على كيفاش لو بروميير كونتاكت، كيفاش تا ولا مدمن على الماده، وبعض المرات يكونوا اضطرابات في الشخصيه، ولكن يا با دو كوزا ايفي، c'est-à-dire هادشي ماشي الرياضيه ديال 1+1=2، لا كاين اشياء بزاف اللي تدخل وتيدخل المحيط وتدخل القصه وتدخل لي فاكتور بروتيكتور، لي فاكتور دو ريسك. داكشي علاش مهم باش الواحد يلمس بين الادمان مرض ماشي تسارة، ماشي سلوك اللي تيدوز، ماشي مراهقه، الادمان مرض، وبعد وما تيكونش فيه الواحد ما تيقدرش comment dire, il peut pas se gérer tout seul، ما تيقدرش يعاون راسو، تكون فوق الطاقه ديالو، وداكشي علاش مهم باش يكون واحد ان اكومبانيمون بلوري ديسيبلينير باش الواحد يتعاون. فاش نهضروا على الادمان ما تهضروش على سلوك الواحد اللي لابو، اللي تيكثر من واحد الماده ولا تيكثر من واحد السلوك، ولا واحد اللي دو طون ان طون كي ريكرياتيف مره تيدير. تنهضروا على الادمان، علاش الادمان صعيب والادمان مرض، وتيخلي هذاك السلوك ولا هذيك الماده تتولي هي كل شيء في الحياه ديال الانسان، واللي هي عائلته، تتولي هي اختو، هي مو، هي كل شيء تولي يدور، وتيكون واحد الضرر بالحياه ديالو الشخصيه، زوجيه، الحياه ديالو في المجتمع، في الخدمه ديالو، تيكون واحد التاثير سلبي كتير اللي تيؤدي الواحد باش يكون يطيح في واحد الحفره اللي هي الادمان. Merci Maria. Alors, comment contrôler les crises de panique? Alors, les crises de panique, si c'est des attaques de panique vraies, elles ne sont pas contrôlables. C'est plus fort que soi. Une attaque de panique vraie, on a l'impression qu'on va mourir, on va devenir fou, que le cœur va s'arrêter. C'est quelque chose que nous-mêmes, on arrête avec un médicament sur place. Et après, quand les attaques de panique se succèdent et qu'il y en a plusieurs, parce qu'il y a des règles, la personne peut aller vers un traitement ou elle peut aller vers une prise en charge psychologique. Ou on va développer des outils. C'est quoi ces outils? Il peut y avoir beaucoup de choses. Il y a des outils il y a la respiration, il y a la psychothérapie, il y a beaucoup de choses qui font que on ne traite pas sur une attaque de panique ou une crise de panique, comme vous dites. Il y a des règles, mais si les attaques de panique se répètent, de préférence, il faut demander à un professionnel de vous aider. Alors, كيف يمكن التعامل مع المدمن في الحجر الصحي؟ Ça c'est la plus grosse question. التعامل مع المدمن تيكون صعيب دو توت مانيير. المدمن اللي كان في الحجر الصحي عنده كل شيء اللي خاصو جالس في الدار وما مصدعنيش، سو ني با اون سوليوشن. فاش غادي يولي غيجي واحد الانفجار واحد الوقت، ولا كيما بغى يكون غيجي واحد الوقت انفجار. المدمن اللي مقطوع وجالس معايا في الدار حتى هو يقدر يكون مندفع وينفجر ويكونوا مشاكل. دونك التعامل مع المدمن ماشي سهل. ان توكا نو با رونتري ان كونفلي، ما ندخلوش في لو كونفلي، ما ندخلوش في صراعات، ما ندخلوش في، نخلي واحد خط تواصل. كان الولد ديالنا نحاولوا نحطوا ان كادر دو في، كان الزوج ديالنا ولا الزوجه ديالنا نحاولوا واخا وقت ان مومون دو كونفينمون كاين خط تواصل مع دي بسيكولوج، كاين خط تواصل مع دي بسيكياتر، كاينين دي سيرفيس دورجونس، ما نخليوش الاشياء تغلبنا، والتواصل مهم، التواصل مهم. Alors, Noura nous dit, un garçon joue beaucoup à la PlayStation. Écoutez, oui, c'est l'idman, madame. Les jeux en ligne, il y a des jeux très violents, c'est-à-dire كاينين لعبات en ligne ولا معروفين، كاين زلدا ولا qui est très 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 il y a des jeux extrêmement
dangereux. Il y a eu Warcraft, il y a eu Zelda, ou tout le monde vous dit que son enfant est sûr. Je ne vais même pas arrêter de citer des noms commerciaux. Là, que ce soit la PlayStation, ou les jeux en ligne, madame, ou là, que ce soit un écran, c'est dangereux. C'est dangereux. ما يقدرش الواحد يبقى قدام لا بلاي ستيشن ولا يبقى قدام لعاب ولا باغ انترنت تلعب واحد الوقت مستمر. Ce n'est pas possible. Ce n'est pas possible. خايب ليه كاين وقت لكل شيء. لا كان عادي نعطيه لا بلاي ستيشن حقاش وقت الحجر الصحي وكم باش با لو دوني لا سيمين حقاش واخا حنا في الحجر الصحي راه خصو يقرا السيمانه نعطيه لو ويكاند نعطيه ساعد لما كان نهار السبت ساعد لما كان نهار الحد. Il faut des règles, c'est-à-dire quand on achète ces choses-là à nos enfants, il faut mettre des règles. Nous, les psys, en règle générale, ils sont là, hein, les psychologues, les psychiatres, on a tendance peut-être à trop en faire avec nos enfants. On ne peut pas donner des jeux ونخليو طفل حقاش ما تصدعناش نهار كامل في البيت ديالو راه تيلعب ولا تيلعب مع يا ميم دي بارون كي سون فيير تيقول لك انا ولدي تيلعب مع ناس بارتو دون الموند. نو هادو اشياء اللي تضروا بيولوجيا نفسيا وتيقدروا يولي الطفل مدافع منفعل عنده واحد الاثر على النوم ديالو على التركيز ديالو على لا ميموار ديالو. واحد اللي ديفون لي زيكرون وتيلعب بزاف راه ما يقدرش يركز ويقرا مزيان. سا سي دي شوز كي نفون با انصامبل. هادشي تيلعب هادشي معروف. دونك مهم لا كان مشكل ولا كان واحد السلوك اللي ماشي هو هذا كاين دي جون كي سون سبيسياليزي qui peuvent évaluer votre enfant, qui peuvent vous donner des idées, qui peuvent aider. وبعض المرات au lieu باش ندخل مع في واحد الصراع مع الطفل ديالي ديريكت من الاحسن نخلي ديك لا troisième personne qui est psychologue ou la pédopsychologue en général. On n'arrive même pas au psychiatre ou au médecin, je parle là, qui nous aide ou تعطينا des outils pour pouvoir gérer le quotidien. Ce sont des choses qui sont positives. Alors et d'ailleurs, essayez, vous m'avez dit, essayez d'enlever la PlayStation, vous allez voir l'enfant explose. Retirez-lui la PlayStation, ne lui permettez pas de jouer, il explose. Comme بحال حيلتي شي واحد الحشيش ولا الشراب ديالو. هذا شيء مهم تنشوفوه بعض المرات مع أطفال صغار فاش نحيدوا لهم لا تابلت. وهذا شيء مؤسف بزاف. Alors, واش العلاج كيأثر واش العلاج اللي عطيتيني كيأثر الهرمونات مما أدى إلى عدم الحمل. Je ne pense pas, je ne sais pas avec هذاك mais ce sont des choses privées donc je vais passer. بوشايب ما هي الوسيلة اللي ما هي الوسيلة اللي يحب يتبعها إقناع المراهق المدمن بالذهاب إلى الأخصائي النفسي والطبيب النفسي مع العلم من الجميع. المراهقين تيكونوا صعاب وفاش يكون مراهق مدمن تيكون ان جينيرال نيا با دو كونترول تيكون بحال تنقولوا فلت من اليدين ديال الوالدين ديالو. كاين واحد الوقت اللي لو بارون إلي بارون سادير الاب ولا الام خصو يلعب الدور ديالو. ما يقدرش الطفل ولا المراهق اللي عايش في البيت ديال الوالدين ديالو وهو تيحكم فيهم. هذا سي كيل يا ان بروبليم. ما نقدروش on ne peut pas être dans le compromis la compromission. كاينين دي ريغل كاين اشياء اللي ولا بد منهم. مين تيكون عندي طفلي عنده سكر وعنده جو في دوني ان اكزامبل تري سامبل وعنده مشكل في الرجل ديالو ولا شي صبعوتي بحال تنقولوا ان بي ديابيتيك ولا تيخماج راه ما تنتشاورش معاه باش نديه عند الطبيب ديال السكر. خاصني نديه عند الطبيب ولا عند المعالج باش يشخص ومن يشخص عاد نقدر نتكلم عادي نقول له تمشي عند الطبيب. الا خصو ان فاكسان يديه يدير ان فاكسان. لا تهرس مرجع يمشي يدير ان بلاطر. هاد المعتقدات ديالنا تتخلينا بعض المرات نتسناو فوق القياس. لا كاين شي حاجه اللي انا مخلوع على الطفل ديالي ولا المراهق ديالي خاصني نلتجئ او موان ولا نمشي او موان انا نسول ونعطي القصه ولكن قبل ما نشخص الطفل ديالي. ولكن ما كاينش وسائل بالضبط باش نقنعوه. اون فا بروبوزي نقول له عادي هاد لا طالب شي حاجه. بعض المرات سوفون المراهق تيجي اش والديه تيقولوا له بغيتي هاد الحاجه غادي تمشي عند الطبيب. سو ني با لا ميور دي سوليوشن مي ديجا سي ان بروميير با. ولكن il faut si c'est grave il faut faire les choses. هل للمدمنين بنية نفسية خاصة وكيف يتحول الإدمان إلى إدمان مرضي؟ الإدمان هو مرضي على باز
ما كاينش ادمان غير مرضي وادمان مرضي، صدير كاين استهلاك وكاين ادمان. استهلاك بواحد الشكل اللي هو سلبي، وكاين الادمان مرض دو توت فاسون مرض، خاطر الواحد ما تيقدرش ياثر على، ما تيقدرش يحبس نفسه، ما كاينش لو كونترول، ما تيقدرش يكون فوق طاقته هذاك الاستهلاك، وما تبقاش تنشوى، تيكون دون لو بوزوان ني بلو دون لو بليزير. والادمان وكاين قليل ولكن كاين دي لي d'hospitalisation privée. Alors, Rizlen nous demande, c'est des médicaments qui peuvent aider à arrêter de fumer. Oui, il y a des médicaments et des molécules qui aident à arrêter de fumer, entre autres. Ce n'est pas suffisant. Il y a des médicaments qui aident, oui, parce que la personne elle est grosse consommatrice ou et il y a des médicaments, mais il y a la psychothérapie qui est importante. Il y a aussi des techniques d'hypnose, il y a beaucoup de choses qui font qu'on peut. Il y a le mindfulness, il y a beaucoup de choses qui peuvent aider à nihbsou la cigarette. Comment on peut combattre les crises d'anxiété? Alors, si ce sont des crises d'angoisse avérées, l'anxiété, parce qu'elle est large, c'est un sac où on met absolument tout. Il y a une différence entre angoisse et anxiété. L'angoisse, on en a besoin. On en a besoin. Quand on est angoissé, c'est l'angoisse existentielle. تنعيشوا بالangoisse, خصنا شويه de l'angoisse باش يكون عندنا طموحات, خصنا شويه de l'angoisse motrice, etc. L'anxiété, quand on arrive à des choses pathologiques, c'est-à-dire كاين اشياء مرضيه خاصها تشخص, خاصو يشخصها الطبيب ولا المعالج النفسي. ما نقدروش نقولوا وما نقدروش نحاربوها بوحدنا, سورتو الا كانت فوق طاقتنا وكانت تتكرر, خاصنا نمشيو عند الطبيب ولا نمشيو نشخصوا شنو هو المشكل. Alors, je n'ai plus beaucoup de questions, donc je continue à parler. Donc, alors, c'est une question. Quelle est la différence, Hanan, merci. Quelle est la différence entre une personne méticuleuse et une personne atteinte de TOC? Très bonne question. Alors, méticuleuse ou obsessionnelle, c'est ce qu'on a l'habitude de dire. Le TOC, le trouble obsessionnel compulsif, c'est une maladie qui a des critères. Qui a des critères, c'est-à-dire qu'il y a une اشياء اللي خصها تكون في les critères de diagnostic ولا les guidelines باش نقولوا هاد السيد ولا هاد السيده راه عندها وسواس قهري, un TOC qui peut être idéatif, qui peut être avec des rituels de lavage, car les TOC كاين plusieurs. D'accord? Une personne méticuleuse est une personne qui aime les choses bien faites, mais c'est une personne qui ne souffre pas. Une personne atteinte de TOC, c'est une personne qui souffre. C'est quelqu'un qui peut avoir des idées ou des rituels qui lui font mal, qui connaît l'absurdité. عارف بين داكشي اللي واقع له راه ماشي هو, راه عنده كامل قواه العقليه, ولكن معد بينه وعندها واحد التاثير في الحياه ديالو. وبعض المرات فاش يكونوا دي ريتويل تكون واحد لا لونتور, ديك التاثير على الحياه يخليه يقدر بعض المرات ما يخدمش ولا يتعطل بزاف في الخدمه ديالو فوق القياس, باسكو il va être obsessionnel, ما يقدرش يكمل. شحال من الحاجات اللي تقدر تاثر على بعض المرات يقدر يؤدي الاكتئاب حاد والافكار خايبه بزاف كافكار انتحار. لا بيرسون ميتيكولوز نو سوفر با, تتبغي الاشياء في بلاصتها, تتبغي الحاجه في بلاصتها ايتترا, ولكن ما كاينش واحد الضرر عليها, ما كاينش نو سوفر با. لو فينومين دو سوفرانس مهم, il faut le garder en tête. Alors oui, c'était diagnostiqué par un psychiatre qui est contre la prescription des anxiolytiques. Écoutez, moi aussi je suis contre la prescription des anxiolytiques. Pour gérer les troubles anxieux, les vraies maladies, on ne les gère pas avec des anxiolytiques, contrairement à ce qu'on pense. On peut prescrire un anxiolytique, mais ce n'est pas le traitement principal. Le traitement principal est en général fait d'antidépresseurs. C'est très important. Qui comprennent. Il n'y a pas, on a tendance à tout mettre dans un mot. C'est-à-dire, قال الأدوية anxiolytique ou antidépresseur ou قال الأدوية مضرة وتدير إدمان. Non, ce n'est pas le cas. C'est important. La بغيت نقلب على l'information, نقلبها chez mon médecin, ou la قلبت على l'information, نقلب على la bonne information. C'est très important. En effet, parce que les anxiolytiques, لا تخادوا بواحد الشكل اللي ما داخلش في الاطار الطبي, c'est-à-dire il y a des règles, des guidelines 12 سيمانه وبواحد الشكل كي ديغريسيف وتنحبسوا. لا تخادوا كيما بغينا بواحد الشكل عشوائي, وحنا عزيز علينا المغاربه الادويه وناخذوا الادويه بواحد الشكل عشوائي. وي تقدر تؤدي الادمان, دونك سي نورمال. ولا كان شي حد اللي عنده مشكل ديال الادمان راه ما تكتبوش له لي زونكسيوليتيك الا في واحد الاطار اللي تيكون ناعس, اون هوسبيتاليزاسيون باش الاقلاع على الكحول ولا الاقلاع على, دونك سي بارتيكولير. Alors, est-ce que le trouble borderline peut se soigner par les médicaments? Aïcha, merci pour ta question. Le trouble borderline, c'est quelque chose qui prend du temps à être diagnostiqué.
Et si c'est diagnostiqué, c'est jamais seul. C'est-à-dire dans le trouble borderline, il y a des problèmes d'humeur, il y a des problèmes de comportement, et des fois il y a des idées noires, des fois il y a de la consommation. C'est-à-dire il y a donc ça dépend, parce que ce n'est pas le trouble borderline en lui-même. Ça dépend des symptômes, et ça dépend de la personne dans quel état elle vient. Donc la psychothérapie est très importante dans les troubles de la personnalité, qui me. Les médicaments aussi peuvent être prescrits, oui. Alors, Saïd nous dit الخوف من وباء كورونا يمكن أن نسميه وسواس واكتئاب. نو الخوف ديال مرض الكورونا هو دابا هو خوف عالمي، هو خوف عالمي، ماشي كله خوف مرضي، ولكن الخوف فوق القياس يقدر يهبط المناعه ديالنا، ديك المناعه العضويه ولا المناعه النفسيه ولا العقليه، خاص كلشي متراكب، وهذاك الخوف المرضي اللي يقدر يؤدي الوسواس ولا الاكتئاب. ولكن ما نقدروش نعموا بهذا الشكل، خاص كلنا خايفين من واحد المرض اللي يقدر يضرنا كاملين. الوغ فاطمه نودي بالنسبه لمرض السكري والغده الدرقيه، هل يشكل استعمال بعض المخدرات مثل النفحه خطرا على صحتهم وكيف يمكن الاقلاع عنه؟ الوغ نفحه ولا اي مخدر كاينين سكون ابل دي فاكتور دو ريسك، كاين اشياء سلبيه في الحياه ديالنا اللي تدخل في الوقايه ديال الصحه ديالنا. السكر هو اون تاغ، سيتادير مرض مدمن، سي ان فاكتور دو ريسك، بحال السمنه، بحال ليبرتونسيون، سي اللي عنده الضغط مرتفع، بحال يقولنا دابا الغده الدرقيه، بزاف د الحاجات. من الواحد عادي يتراكموا له لي ريسك، الصحه ديالو ولا المناعه ديالو ما عاديش تكون كوم يلفو. دونك من الاحسن خصوصا بحال النفحه ما تنعرفوش، ما تعرفوش تكون بزاف بالاحسن الواحد يجتنب هاد الاشياء اللي تقدر تضر بالصحه ديالو. و اي بي حنا دابا او نيفو ديال لو ني ديالنا، او نيفو د لا تراشي، او نيفو د لا تراشي هو اللي التنفس اللي تيمشي لي بومون ديالنا، الريه ديالنا، كاينين دي سيل اللي هو بحال دي سيل، بحال هذاك اللي هما تيحبسوا الميكروبات ولي بوسيير اللي تنتنفسوا، الحاجات اللي خايبين. فاش تنفوتوا 3 السيجارات في النهار، ولا تناخذوا ولا تنكميو مخدرات، ولا تناخذوا نفحه على الانف ديالنا، هذوك لي سيل سون باراليزي، سيتادير ما تيبقاوش يديروا خدمتهم، ما تيقدروش هما يديروا الخدمه ديالهم اللي هي بحال اون سورت دو اللي تتخرج هذوك لي بوسيير، باسكو elles ont un mouvement sont paralysés، تيحبسوا، تنبداو اون ابسورب تو. دونك سي ان فاكتور دو ريسك ان بلوس. من الاحسن منا on évite les facteurs de risque اللي تقدر تضرب الصحه ديالنا. الخوف من كورونا ولا اي الامراض، دابا بوتيتر تنتعلموا اشياء في بواحد الضغط في الوقايه ديالنا كي امبورطون. سي امبورطون تنتعلموا اشياء اللي غادي تدخل في الطقوس ديال الحياه ديالنا. خاص هادي كاينه واحد الحياه، المغاربه كاين قبل وبعد كورونا، كاين العالم قبل وبعد الكورونا، طقوس اللي هما مهمه، ولينا تنستوعبوا الحياه بواحد الشكل ديفيرون. تنخمو لو بيان كومان، والناس تلتزموا، تلبسوا الكمامات، تردوا البال، تغسلوا يديهم، تيديروا لو جيل، تيجلسوا في ديورهم. كاين ان بيان كوميونيتير، سادير تنخمو في واحد الصحه ديالنا عموميا، ما تنخموش دو مانيير انديفيدويل. خاص المجتمع ديالنا كان غادي بواحد الشكل اللي هو تري رابيد، بواحد الشكل اللي هو واحد السرعه كثيره، كنا تنخمو بواحد الشكل اللي هو انديفيدواليست. كان كلشي تنخموه دوما، وكلشي تنديروه بالزربه، وكلشي ما تناخذوش الطعم ديالو، ما تنحسوش به. دابا كاين واحد الوقت اللي هو لو كونفينمون سانيتير، اللي تخدم بحال ترافيرسي دو ديزير، بحال تنحبسوا، بحال انا غي سور ايماج، بحال تنحبسوا الصوره باش نقراو الحياه ديالنا، وماشي ولا بد بواحد الشكل سلبي. اش لا جينا نشوفوا الكاس كيما بغى يكون، ما عاديش نشوفوه في البلاصه وحده، تنشوفوا كاع الجوانب كامله. وي بوي سا نو بيرمي اوسي دو بالبي، سادير نعرفوا كاع الاشياء اللي كانت عندنا سهله واللي اليوم ما نقدروش نديروها، ونعرفوا النهار اللي غادي يحبس الحجر الصحي كيفاش نتعاملوا معها وكيفاش نطعموها. Alors, qu'est-ce qu'on a d'autre? Bonsoir Shakib. Voilà, ce sont des choses importantes. Je cherche si j'ai pas répondu à des questions.
Bon, je vais continuer à parler. Tout à l'heure, quelqu'un m'a demandé de parler en français, donc je vais parler un petit peu en français, un petit peu en arabe. L'addiction première à laquelle aujourd'hui on est directement confronté pour nos enfants et nos adolescents, pour passer un message, je le passe en français et puis je le passerai aussi en arabe, c'est l'addiction aux écrans. Ne laissez pas vos enfants, vos adolescents devant les écrans et devant les jeux en permanence, parce que c'est quelque chose qui peut être extrêmement délétère et difficile par la suite. Il faut maintenir des activités différentes et des règles de vie à la maison. C'est extrêmement important. Par rapport aux personnes qui ont des problèmes d'addiction avec substance ou des problèmes comportementaux d'addiction, parce que tout est aussi disponible, parce qu'il y a les jeux d'argent, beaucoup de choses, et il est très important de se prémunir en période de confinement encore plus, parce qu'il y a beaucoup d'idées permissives. C'est quoi les idées permissives? C'est qu'on se dit, de toute façon on est confiné, de toute façon il y a le corona, donc je peux, ce n'est rien si je joue, ce n'est rien si je bois dès 10h du matin, de toute façon il faut bien, toutes les pensées permissives vont venir nous permettre d'avoir ce comportement de consommation, ce comportement de consommation ou cette addiction comportementale de manière compulsive. C'est important. Par rapport au sucre également, le sucre est aussi une substance et on voit plein de choses on voit plein de caricatures, etc. On vous dit après confinement, tout le monde va prendre beaucoup de poids et tout, on en rigole. Mais c'est aussi palpable. Ce n'est pas non plus une manière de nourrir ses émotions de manière positive. Tout ça, c'est important. Alors le message اللي بغيت ندوز من الغير الادمان كما هضرنا عليه على الكحول المخدرات صعوبات باش نتعاملوا مع مدمن مراهق ولا مدمن يكون اب ولا ام في الدار صعوبات باش نتعاملوا مع مخدر مع واحد يتخدر ولا واحد اللي تيتناول كحول وهو ما عندوش كيفاش ياخذها في واحد الوقت ديال هذاك ولا تياخذها بواحد الكثره حقاش لقى الفراغ والوقت الكامل وتزيد يكثر في الادمان ديالو ويحبس الادويه ديالو ولا يحبس التتبع ديالو. هذا المدمن اللي معروف. وكاين الناس اللي عندهم استهلاك ولكن دي استهلاك في وقت ديال الحجر الصحي تيقدر يتحول لادمان حقاش ما بقاتش طقوس الحياه الشخصيه، مابقاش الخدمه، مابقاش القهوه، مابقاش الرياضه، مابقاش الخروج. دونك تنقدروا نمشيو لهذاك الصديق اللي هو ماشي صديق، اللي هو مضر، ونبقاو معاه طول الوقت، وهادشي تقدر يعطي اندفاع وانفعال ويعطي ضغوطات في العائله اللي هي مهمه. وكاين الادمان اللي حنا نقدروا نخلقوه في هذا الوقت ديال الحجر الصحي، الادمان اللي نقدروا نخلقوه واللي نقدروا نسهلوه للاطفال والمراهقين ديالنا، اللي هو لي زيكران، اللي هما لي تليفون، لي جونين، لي تابلت، لا تلفزيون. هذا ماشي الوقت ديال ميم دي فاكونس، سي با في بور سا. هذا وقت حجر صحي، والحجر الصحي تيمعني الصحه، تيمعنى الكورونا والصحه ديالنا، ولكن حتى الصحه ديالنا داخل البيوت. والصحه ديالنا داخل البيوت عندها علاقه بالسلوك ديالنا داخل البيوت، والسلوك ديالنا داخل البيوت ماشي هما لي زيكران، ماشي هما نبقاو في الفراش حتى 12 ديال النهار، ماشي هما نهربوا في واحد السلوك اللي هو تيجيب لنا راسنا بينا تيعاوننا باش ندوزو الوقت، وهو راه ما تيخليناش ندوزو الوقت. خاصنا ناخذ هذا الوقت باش نذكروا طعم الحياه كي داير، باش نوقفوا ونعرفوا شنو هما الضروريات ديالنا كاشخاص وكانسان، والانسانيه ديالنا في هذا الوقت اللي كاين المرض، ووقت اللي باش ندوزوا واحد الوقت مع الاسره ديالنا اللي تنقدروا نشوفوهم، اللي حنا معاهم كونفيني معاهم، والناس اللي ما تنقدروش نشوفوهم باش نتوحشوهم. حقاش فاش يكون كلشي سهل ما تنتوحشوش الناس وما تنتوحشوش الاشياء وما تنحسوش بلا فالور دي شوز وبالطعم ديال الحياه كما خصو كما ينبغي. هذا هو الوقت. اي بي سوبليمي، سيتادير هذا هو الوقت اللي نقدر نتعلم نرسم مع الطفل ديالي، هو الوقت اللي نقدر ندير ان بلا ولا باتيسري مع الاطفال ديالي. خاصنا ندخلوا الاطفال المراهقين ديالنا في الحياه كل نهار، وخاصنا ندوزوا واحد الوقت مجموعين، واحد الوقت كل واحد بوحدو وكل واحد بالاسباس ديالو. C'est très important. Voilà. Et les femmes beaucoup le sucre. Donc je répète l'histoire de sucre. Il y a aussi cette histoire d'anxiolytique puisqu'on en parle. ما خصناش aussi نهربوا في الادويه ديال النعاس. حتى النعاس ماشي حل. حتى هي مهمه. Alors je n'ai plus de questions. Alors garde les questions.
Bonsoir Hanan, je viens de voir ton message, j'espère que tu vas bien. Voilà, j'ai passé un moment très agréable avec vous, je ne vois plus de questions. Et mon message par rapport aux gens اللي عندهم مشكل ديال الادمان يبقاو مع الطبيب ديالهم معالج النفسي ديالهم، وهذا وقت ديال الحرب ديال كل نهار، حقاش ما تنبقاش في العلاج ديال الادمان تيدخلوا لي زاكتيفيتي، تدخل الرياضه، تدخل لا ريبروغراماسيون دو في، لي بروجي دو في سون امبورطون، وهذا وقت اللي ما تقدروش نديروه. دونك هذا خط التواصل مع المعالج والطبيب مهم. الناس اللي عندهم واحد السلوك يقدر يولي ادمان، جو تيغ لا سونيت دالارم، مهم باش يردوا البال، مهم باش يلتجؤوا لا خصهم دي بروفيسيونيل ويكونوا عندهم دي اكتيفيتي و ان ريتم افريني. اي بوي كون بروتيج نوز انفون نوز ادوليسون اي كون سو بروتيج من الفراغ، وما نغديوش الخوف باش يولي خوف مرضي، وما نغديوش السلوك اللي يقدر يؤدي لواحد الادمان سلوكي ولا واحد الادمان على الشاشات اون ريغل جينيرال، اللي هو مضر بالصحه ديالنا ومضر بالصحه ديالنا العضويه النفسيه والعقليه. Voilà, merci beaucoup. Et merci à l'AMPSI et qui m'a permis d'être avec vous ce soir. Au revoir.